ماذا يعني لك المسيح الذي فصل ميلاده التاريخ؟ هل تعتقد أن زيارة المسيح تركت تأثيرا كبيرا في العالم؟ هل انتهى دور المسيح بعد صعوده إلى السماء؟ برنامج أكثر من رأي، حوارات وآراء هامة. أحبائي المشاهدين، برحب فيكم باسم الرب يسوع المسيح، وبحييكم من الكرمة على 11 قمر صناعي، وبنعيدكم باسم الرب يسوع المسيح بعيد القيامة المجيد، وبنقول لكم بالفعل المسيح قام حقا قام. وكما قلت في الحلقة السابقة بنعمة الرب، أصلي من كل قلبي أنه السنة الجاية أن تكون الطوائف الشرقية والغربية عم بعيدوا العيد يكون عيد واحد بتاريخ واحد. طبعا هو الاختلاف مش على موضوع القيامة ولا على موضوع العيد، لكن على موضوع أنه كيف يحسبوا الأوقات والتوقيت طبعا بالنسبة لقيامة المسيح. لكن المهم القاسم المشترك أن المسيح قام وصار بكورة الراقدين، أي بمعنى المسيح قام، وطبعا بقيامته صار لنا انتصار، وهكذا نحن تمتعنا بمغفرة الخطايا بدمه بذبيحته، وصار لنا بشخصه الكريم إن أمنا طبعا به صار لنا حياة أبدية. أحبائي، طبعا عنوان الحلقة بنعمة الرب يسوع المسيح هو المسيح قام حقا قام، ورح نتكلم بهذه الحلقة بنعمة الرب بإسهاب مع ضيفين عزيزين بعد شوي رح أقدمهم بنعمة الرب يسوع المسيح. لكن حابب أني طبعا ركز قليلا على موضوع القيامة. طبعا العيد عندنا نحن بأستراليا كان يوم الأحد، اللي هو نحن اليوم 3 بسيدني أستراليا، يعني من يومين بس. طبعا الحلقة لأنه كل يوم 3 من سيدني، وبيكون توقيتها بأمريكا 2 مساء، فعشان هيك حبينا نعمل الحلقة حالا بعد يومين من عيد القيامة. ومعي ضيفين، معي خادم بيتكلم بالإنجليزي طبعا، هو أسترالي انجليزي الجنسيه، انجليزي الاصل، استرالي الجنسيه، وكان معي من قبل بنعمه الرب يسوع المسيح بحلقه خاصه ساعرف عنه. لكن المهم جدا انه نحن نحاول انه نستفيد من البدايه، وبحب ركز اذهان الاحباء المشاهدين، نستفيد من موضوع القيامه. ما معنى أن المسيح يموت؟ ما معنى أن المسيح يموت ويقوم؟ لماذا كل هذه الدباجة؟ لماذا كل هذا هذه المشاكل اللي ناس كتير بيقول لك يعني ربنا ما كان عنده وسيلة يخلص فيها البشر إلا بموت المسيح وبقيامته؟ طب ما خلص ربنا رحوم، وبنتيجة بيقدر يقول مغفورة لكم خطاياكم، وانتهى الموضوع على ذلك. لكن لماذا كل هذه الأمور؟ سنتأمل فيها، وأنا رح بقرأ قراءة بسيطة، وبنعمة الرب يسوع بعرف بعد قليل على ضيفي بنعمة الرب يسوع بحسب القراءة. نحن تركنا بالحلقة الماضية القراءة عند متى 27، وخلصنا نحن ووصلنا إلى عدد 61. من 27 ل 61 قرأنا، وكنا عاملين الحلقة عن موضوع الجمعة العظيمة. لكن من عدد 62 متى 27 62 بيقول: وفي الغد الذي بعد الاستعداد اجتمع رؤساء الكهنة والفريسيون إلى بيلاطس قائلين، بيلاطس كان الوالي الروماني: يا سيد قد تذكرنا أن ذلك المضل قال وهو حي إني بعد 3 أيام أقوم، فمر بضبط القبر إلى اليوم الثالث لئلا يأتي تلاميذه ليلا ويسرقوه ويقولوا للشعب أنه قام من الأموات. يعني صحيح أنه عم بيحاولوا يعطلوا فكرة أنه القيامة أو الموضوع بالشكل العام ككل، إنما ما فعلوه أولئك الرؤساء دليل قاطع أو زيادة أدلة وبراهين على أن المسيح قام. لأنه كل ما أنت بتؤمر بختم الحجر، وبتؤمر أنه يكون في حراس، وبتؤمر أنه يكون في انتباه دقيق للموضوع، كل هذه الأمور بتزيد براهين لقوة القيامة. فبيقول الوحي المقدس، قالوا له إذا ما بتؤمر بضبط القبر فتكون الضلالة الأخيرة أشر من الأولى. لأنه بالأولى قال أنه هو المسيح وهو رئيس أو ملك إسرائيل وهو المخلص الآتي إلى العالم وهكذا، والآن رح تتبرهن القصة، وبالنتيجة نكون قد فشلنا من كل وجه. عفوا. فقال لهم بيلاطس: عندكم حراس، اذهبوا واضبطوه كما تعلمون. فمضوا وضبطوا القبر بالحراس وختموا الحجر، لأنه
على باب القبر كان في حجر كبير كبير بيدحرجوه، ورح نتكلم في الموضوع في هذا الأمر. وطبعا رح أعرف على ضيفي، وبعد ذلك نتوسع تدريجيا في موضوع قيامة المسيح. أنا بحب رحب في البداية بضيفي اللي هو طبعا مثل ما قلت جنسية خلفيته بريطانية، جنسيته أسترالية، تربى قليلا في بلاد الشرق الأوسط وتكلم عربي في صغره لما كان صغير، وسمعنا هذا الأمر بحلقة سابقة قديما، لكنه لما جاء على أستراليا نسي العربي وما بيعرفش يحكي إلا إنجليزي لأنه هو أوريدي إنجليزي. الدكتور دايفيد كلايدن القسيس طبعا وخادم الرب اللي عنده خدمات متنوعة في أستراليا وفي كل العالم. You are most welcome, Dr. David Kleiden. Bless you so much. We thank you because you are going to participate in this wonderful episode today. Looking forward to very much. Bless you so much. أحبائي أيضا أنا سعيد أن يكون في وسطنا أيضا معنا بنعمة الرب في الاستوديو خادم الرب القسيس نصيف قلادة، ونشكر رب من أجله. القسيس نصيف دائما بيطلع معنا بحلقات برنامج أكثر من رأي، والرب فعلا بيثري الحلقة بالأفكار والأمور اللي بيحطها على قلبه وعلى فمه. أهلا وسهلا حضرة القسيس الفاضل، الرب يباركك. أهلا وسهلا بك أسيس جون، وسعيد أكون معك ومع الأسيس دايفيد أزوال. ربنا يبارك ويديم. ربي يباركك ويحفظك. طبعا المسيح قام حقا قام، بالحقيقة قام. آمين آمين آمين، مجدا للرب. دكتور دايفيد، أنا بدي أحاول أسألك في البداية إنه قرأت أنا بالعربي وبتمنى أنك تكون عم تتابعني بالإنجليزي، إنه كيف رؤساء الكهنة حاولوا في البداية إنه خوفا من إنه تلاميذ المسيح يأتوا ويسرقوا الجسد، فقاموا طلبوا من الوالي بيلاطس انه يحط حراس ويختموا القبر. ألا ترى معي انه ما فعلوه كان هذا زيادة تأكيد على ان المسيح قام، وكل هذه كانت اثباتات اضافية وبراهين اضافية لقيامة المسيح. Well, it was a very interesting fact because in fact Jesus had said he would rise again in 3 days. Now that concept that he's going to rise again in 3 days really had the senior people very worried. The Sadducees were very upset about it, and they told Pilate, and Pilate was deeply concerned. The last thing he wanted was competition. And so he told his soldiers and the Sanhedrin soldiers to go there and guard the tomb and seal it. Now when you say sealing, it's because there's this enormous big stone rolling in front of it. That's very heavy. It takes 2 or 3 people to move it. But then to seal it meant that if somebody did roll it away, the seal would be broken. And of course the soldiers had to stay outside to guard it, and they would be blamed if it was broken. And in the Roman style of things, if a Roman soldier failed to do his duty, then he was likely to suffer the same consequences as the person he was guarding. So they didn't want to die, so they did all they could to guard it. So يعني أنا قصدي إنه البراهين اللي صارت من خلال خوف رؤساء الكهنة ساعدت على إنه هذه الأمور عطت إثباتات إضافية للقيامة. طيب لحد ما يكون المترجم معنا الأخ جون حنا عم يترجم بأذنه للأسيس دايفيد، والدكتور دايفيد طبعا عم يستلم وبيتلقى كل المعلومات اللي عم أقولها أنا بالعربي بيحطها بأذن بيتكلم فيها بأذن الدكتور دايفيد. فالدكتور دايفيد عم بيقول فعلا انه طبعا لما طلب رؤساء الكهنه من بيلاطس انه يحرس القبر ويختم القبر، طبعا في عقوبه كبيره انه اذا القبر كان مختوم وانكسر الختم، اي واحد بيتجرأ وبيكسر ختم موجود على القبر، ختم الروماني، دي هيدا عقوبته الموت. فلكن طبعا بالنتيجه هيدي براهين اضافيه كانت من جهه موضوع القيامه. Would you like to say anything, any extra thing about this is an evidence that this is an extra evidence about the resurrection of Christ? Like, you know, we have more evidences, more like supporting evidences of the fact of the tomb being opened, and not opened, about the resurrection itself. Well, the resurrection is part of the whole story. Yes. And of course the important fact is, if Jesus was crucified on the cross, which was a terrible event, a common event under the Roman government, and therefore a totally
spoilt body, a ruined body. Not only was he nailed to the cross, his hands and his feet, but one of the Roman soldiers pierced his side with a sword so that all the blood came out of the body. So he had no blood in him, so he was clearly dead. So then the only way, obviously a thoroughly dead body could rise would be the interference of the Creator, God. And that was known to be going to happen because it had been prophesied hundreds of years before. So it wasn't as if suddenly this happened out of the blue, although at the time the disciples weren't expecting it, and when they saw Jesus being crucified on the cross, they ran away. Most of the women, not all of them, but most of them also ran away, but some of them stayed and watched. But the point was that it was all declared beforehand, so that God had made his intentions clear. And all God was doing was to bring about his intention. That is, that Jesus was going to be killed on the cross, but that after 3 days he would rise again from the dead. Okay, let me explain if you don't mind a little bit. طبعا بيتكلم الأسيس دكتور دايفيد عن موضوع أنه المسيح لما علق على الصليب كان مسمر، وطبعا ثقبوا جنبه بالحربة وانمزق القلب، يعني القلب خلاص دخلت الحربة في قلب المسيح، نزف دم وماء. ومن الطبيعي العسكر الروماني طبعا بيقدروا يعرفوا إذا الشخص مات أم لا، ودي طبعا هم عندهم خبرة في هذا الموضوع. فمن الطبيعي أنه لما واحد من هذا النوع يموت ويحطوه في قبر، إذا قام فلازم يكون في تدخل إلهي في هذا الموضوع، وليس أنه كان زي ما تقول بغيبوبة أو جريح وقام دبر حاله وهرب من القبر. وطبعا كان في التلاميذ، طبعا الأمر لم يحدث صدفة، لأنه الأمر مدون عنه في النبوءات القديمة قبل مئات السنين أن المسيح سيأتي يتألم يموت ويقوم. غالبية التلاميذ هربوا، بعض النسوة بقيوا مقابل القبر وشافوا وين وضعوا جسد المسيح في القبر عندما أنزلوا يوسف الذي من الرامة ووضعوا في القبر. Thank you so much. I will get back to you if you don't mind. أسيس نصيف ربي باكك، بتحب تعلق تعليق أولي حول هذه المواضيع اللي نحن عم نتكلم عنها من فضلك؟ والحقيقة زي ما أشار الأسيس دايفيد عن فكرة أنه الحراس اللي أمروا شيوخ الكهنة تشاوروا مع بيلاطس، وكان عندهم تخوف من قيامة يسوع المسيح، وأمروا أو طلبوا بوضع حراس على القبر. عادة شيئين ملاحظتين مهمين جدا: المجرمين الذين كانوا يموتون بالصلب وعقوبة الصلب، الرومان لا يهتمون بدفنهم في مقابر عام، في مقابر خاصة بمثل هذا. واليهود أيضا لا يهتمون بدفن المجرمين، لأنه عارفين أن الشريعة تقول أنه ملعون كل من علق على خشبة. فالمسيح خصيصا من يموت مصلوبا كان يلقى أو كان يدفن في مدافن ومقابر عامة خارج المحلة. لكن في أحداث الصليب، وده تأكيد لنبوة جاءت في شعياء أنه جعل مع غني قبره، مات المسيح، واليهود كانوا يعلمون جيدا أو يسمعون وسمعوا المسيح أكثر من مرة. بالمناسبة أن المسيح تنبأ وأعلن موته وقيامته أكثر من مرة للتلاميذ. في مرقس 8 و9 و10 وفي الأناجيل معظمها المسيح بيقول: ها نحن ابن الإنسان صاعد إلى أورشليم ويسلم ويقتل وفي اليوم الثالث يقوم. فهم تذكروا هذا الأمر وطلبوا من بيلاطس أن يأمر بوضع حراس لكي لا يأتي التلاميذ ويسرقوه وتكون الضلالة الأخيرة أشر من الضلالة الأولى. عايز أقول أن هدف إبليس هو التكذيب. نعم. وهدف إبليس هو التشويش على الحقائق والحق. إن قيامة يسوع المسيح، والمناسبة وإحنا هنا في الغرب يمكن عيدنا بعيد القيامة، الكنيسة في الشرق والكنيسة الأرثوذكسية يمكن لسه في أول مايو، لكن القيامة حدث مش موسمي. القيامة هو جوهر إيماننا. إن لم يكن المسيح مات وقام فباطل إيماننا. المسيح مات لأجل خطايانا وأقيم لأجل تبريرنا. إبليس هدفه تشويش وطمس هذه الحقيقة، حقيقة قيامة المسيح، فحاول تكذيبها وحاول تشويشها وحاول حتى شراء الضمير البشري بالفلوس. حتى عندما قام المسيح وذهبوا الحراس إلى شيوخ الكتبة والكهنة قالوا لهم: قولوا أن تلاميذه قد جاءوا وسرقوا جسده ونحن نيام، ونحن نعطيكم
فضة أو مال، وأعطوه مبلغ من المال. رح نقراها بعد قليل هذا الحدث، لأنه أنا قرأت جزء من متى 27 حتى نشوف أنه وين وضعوا الجسد، وأنه كان في شهود وكان في نسوة وكان في نيقوديموس رئيس طبعا من كان اليهود. في على الأقل أكثر من 7 أشخاص شهود للدفن. نعم. كان في شفنا بأحداث الموت يوحنا ومريم أم يسوع، 3 من النسوة، مريم المجدلية ومريم أم يعقوب ويوسي وسلومة. شفنا أيضا 2 من أحبار اليهود أو كبار اليهود، هم يوسف الرامي أو يوسف الذي من الرامة، وأيضا نيقوديموس واحد من مجلس السنهدرين. هؤلاء كانوا معينين، وهؤلاء كانوا شهود وموجودين وشافوا حدث الموت والدفن. حتى القبر الذي دفن فيه يسوع هو قبر يوسف الرامي، كان نحته لنفسه. فإذا عملية الدفن وعملية الموت عملية مؤكدة لا شك فيها، من اختبار الجنود الرومان، من الشهود العيان، من إجراء كل الأمور دي، لأنه لا يمكن أن يوجد أو يترك معلق على الصليب. والدفن أيضا تم، حتى دحرج يوسف حجرا كبيرا على القبر، وضع الأختام، وضع الحراس، كل هذا ينفي تماما أي لحظة شك عند أي متشكك أن المسيح مات حقا، وهو مات حقا. وحدث القيامة إن ربع عطانا وقت نتكلم فيه، هو حدث إلهي، هو حدث إلهي، هو حدث يعبر عن قدرة الله الفائقة، وهو حدث زي ما قلت هو لب. جون ستوت عبر عن القيامة في عبارة، وهو لاهوتي انتقل، كتب هذا التعبير أن جوهر القيامة هو لب وجوهر العقيدة المسيحية. فإن لم يكن المسيح قد قام فباطل هو الإيمان، باطل هو الكرازة، باطل وجود الكنائس، باطل حتى انتشار الخبر السار. لأن الخبر السار هو أن المسيح جاء، أن المسيح عاش بيننا وعلم، أن المسيح مات، أن المسيح قام. وهو أين الخبر السار؟ أن المسيح بررنا وأعطانا النصرة من خبر القيامة. فكل شخص وكل مؤمن حقيقي له علاقة بيسوع المسيح يتمتع بالخبر السار، الجود نيوز. كلمة إنجيل إيفانجيليون معناها جود نيوز، وهذا الخبر السار اللي اتكلم عنه الرسول بولس في كورنثوس الأولى 15 لما بيتكلم بتفصيل عن الإنجيل ومضامين الإنجيل، ويقول أن الإنجيل أن المسيح مات من أجل خطايانا حسب الكتب، دفن وقام في اليوم الثالث حسب الكتب، وأنه ظهر في كورنثوس 1 كورنثوس شابتر 15. واضح أن الرسول بولس بيتحدث في هذا النص أنه المسيح مات حقا وقام حقا حسب الكتب ومات لأجل خطايانا. ودي أسباب من الأسباب اللي بيوضحها بولس الرسول، لماذا مات المسيح لأجلنا ولأجل خطايانا ولكي يبررنا ولكي يمنحنا قوة وغلبة. أشكرك جدا، ربي يباركك. طبعا أحبائي المشاهدين، بحب اسمع تعليقاتكم في موضوع قيامة المسيح. ممكن أشخاص يمكن غير مسيحي ما بتقبل موضوع موت وقيامة المسيح، بحب اسمع صوتك، تعليقاتك. بنحب نوضح لك لماذا أن المسيح كان يجب أن يموت ويقوم. الموضوع مش مسرحية ولا تأليف من المسيحيين، لأنه أصلا ما كانش في مسيحية. يعني لما المسيح مات وقام ابتدى الإيمان المسيحي يكون موجود، وابتدت الكنيسة والتلاميذ. بحب اسمع أصواتكم. إذا كان مش قادر تتصل فيي على الأرقام التي تظهر على الشاشة، عندنا أرقام فيك تتصل فينا من أستراليا، نيوزيلندا، أمريكا، بريطانيا، يوكاي. لكن إذا مش قادر تتصل فيي على هذه الأرقام، بحب أخذ منكم تعليقات على الفيسبوك. الفيسبوك بتشوفوه على الشاشة أكثر الكرمة تي في. حط تعليقك الصغير بنقراه بنعمة الرب وبنحكي عنه، لأنه ممكن يكون في نقاط مهمة جدا ومفيدة لنا جميعا. طبعا نحن نأسف أنه أحيانا عم بيصير في بأستراليا بعض التقطيع بالإرسال، لأنه نحن طبعا عم نشتغل على هذا الموضوع ونحن نأسف لهذه الأمور. اسمح لي allow me to read from Matthew chapter 28, and I would like to read from verse 1, and then we will comment on that, on this text bit by bit. رح اسمح لي فيها من فضلك إذا بتريد. طيب، بحسب متى 28 أحبائي بيقول الوحي المقدس بالعدد الأول: وبعد السبت عند فجر أول الأسبوع جاءت مريم المجدلية ومريم الأخرى لتنظرا القبر، وإذا زلزلة عظيمة حدثت، زلزلة ضخمة جدا، لأن ملاك الرب نزل من السماء وجاء ودحرج الحجر عن الباب وجلس عليه، وكان منظره كالبرق
ولباسه أبيض كالثلج، فمن خوفه ارتعد الحراس وصاروا كأموات. طبعا مش رح أكمل بالعدد الخامس، بس رح نعلق على التعليق الأول، وبعدين شوي شوي بس نخلص الإصحاح رح نحاول أنه طبعا ناخذ مفهوم القيامة وأهمية القيامة وبراهين القيامة قليلا قليلا. أسيس دايفيد، طبعا أنا قرأت من 1 لغاية 4، 28 متى 28 من غاية 1 لغاية 4، وبيقول كتاب مقدس أنه جاءت النسوة وصار في زلزلة ونزل الملاك تحرج الحجر عن باب القبر، ونحن بنفهم أنه الملاك مش عم بيدحرج الحجر حتى يخرج المسيح، نزل الملاك ودحرج الحجر حتى الناس تقدر تدخل وتشوف أن القبر فارغ. هل استلمت الترجمة؟ Have you received any interpretation? Okay. I've read it from Matthew chapter 28 from verse 1 to 4, and I've read that the angel of the Lord came over and rolled the stone. And he didn't roll the stone in order so that Lord Jesus would go out because he's already risen, but he rolled the stone so that he would allow people to come and see that there is an empty tomb. Would you please comment on this? On the tomb being empty? Yes, and what was the purpose of rolling the stone and allowing people to come in? And Right. Yeah. I think what's really important is that this is a public event. This isn't something happening very secretly somewhere. Yeah. The whole people of Jerusalem were all aware of it, but in particular, the government, through both Herod as the Galilean governor and Pilate as the Jerusalem governor, were totally aware of it, along with the Sanhedrin. And so the question was, if Pilate had decided to have Jesus crucified on the cross, then the whole process of killing somebody should be quite clear. It's a public event, everybody could see that he was killed on the cross. Well, then where did the body go? And as there was the threat that in 3 days he would rise again, everybody who knew about that, particularly the leadership, were deeply concerned. You know, if this person's going to rise from the dead, we're going to make sure he doesn't rise from the dead. How could he rise from the dead? It must be people would have stolen the body, or some other event happened, or perhaps he wasn't really dead. So the whole thing had to be very public. And so whilst Joseph Arimathea took the body from the cross now at the end of Friday and laid it in his own tomb, and may I just point out, it's a cave. In those days, the wealthy people placed a body in a cave. They didn't bury it in the ground. Jerusalem is an enormous big rocky area. There's not much dirt there. And so the wealthy would put them in a cave, and then just to stop anybody playing around with, they would roll this enormously big stone in front of it. Well, by the angel of the Lord coming and rolling the stone away meant that again everybody could see that it wasn't somebody just simply declaring, well, Jesus is no longer there, he's alive. They could come and look in the tomb and see, well, he wasn't there. And after all, if he had suffered so much, both from the nailing to the cross, but also the sword in his side, losing all of his blood, then he must have been dead. So is the body lying there? Is somebody making up a story that he sort of got up and walked away? And obviously that couldn't occur because of the big rolling stone. But it meant by the angel moving the stone away, it meant anybody could walk in. Now the soldiers, of course, were deeply concerned. They could suddenly see. I would like to stop you here when it comes to the soldiers, because otherwise I might forget the whole thing. طيب أحبائي، عم يتكلم طبعا موضوع موت المسيح وقيامته هو حدث عظيم عام، مش حدث خاص. من أجل ذلك كونه أنه المسيح أمرت الحكومة الرومانية طبعا بصلبه واليهود قاموا عليه، فالموضوع موضوع عام جدا جدا، والجميع يجب أن يعرف ماذا حدث للجسد. من أجل ذلك بنشوف بيلاطس الوالي الروماني، هيرودس اللي هو مسؤول عن منطقة الجليل، الملك هيرودس، كلهم كانوا طبعا لهم حيثيات ولهم يد في الموضوع. فكونوا أنه وضعوا جسد المسيح بقبر يوسف الذي من الرامة اللي نحتوا في الصخر، لأنه أورشليم
أورشليم بالذات هي منطقة طبعا تقريبا شبه صخرية، أكثر منها أنه مش موجود كتير تراب في المنطقة هيدي، فمعظمها في مجال أنك تحفر فيها قبور، أو طبعا منطقة صخرية أكثر من أنها هي منطقة زراعية. فوضع جسد المسيح هناك، وكونه أنه طبعا أثخن جراحا وانجرح جنبه ونزف، ووضعوه في القبر وأغلقوا عليه الحجر، طبعا مش ممكن يقدر يقوم لأنه خلص مات. لكن دحرجة الحجر عن القبر كان برهان عظيم أنه من قبل ملاك الرب أنه تعالوا وشوفوا أنه الجسد ليس هو هناك، وبالتالي طبعا برهان مهم جدا أنه القيامة قد حدثت. طيب thank you so much. Let me talk to brother pastor نصيف. أسيس نصيف، بتحب تعلق قليلا أو بتحب نتابع القراءة؟ في نفس النص طبعا ذهاب المريمات للقبر فجرا وهم يعلمان جيدا أن هناك حجر مدحرج، وهن لن يقدرن على دحرجة الحجر. وده السؤال اللي كان في ذهنهم، من يدحرج لنا الحجر؟ نعم. سؤال يعني يشير لنا زي ما يمكن أشار أن موت المسيح وصلبه لم يكن سرا، لكنه حدث رأته كل العيون وشافته كل الناس. لكن الحقيقة ذهابهم باكرا، وزي ما يقول الكتاب في السبت عند فجر أول الأسبوع جاءت مريم المجدلية ومريم الأخرى لتنظر القبر. جايين نشوف القبر، ماذا حدث للسيد، لأن هناك محبة حقيقية بينه وبين تلاميذه وأتباعه. ده بيبين لنا طبيعة الناس، وأنا عايز أخدها بجانب روحي الحقيقي أكثر منه هيستوريكال أو حتى ثيولوجيكال. بجانب روحي بيعبر على أنه الشخص اللي بيحب المسيح ويتبع المسيح لن أبدا يتركه، لن يتركه، بل يظل منشغلا به طوال الحياة. فمريم المجدلية ومريم الأخرى، وإن كان التلاميذ في هذا الحدث خائفين مجتمعين في العلية والأبواب مغلقة، لكن المريمتين ذهبتا إلى القبر وفي عندهم مشغولية حقيقية أنهم يشوفوا القبر ويشوفوا الجسد ومن يدحرج الحجر. هنا الله يستجيب لأشواق القلب، الله يستجيب لأشواق القلب ويزيل كل المعطلات والمعوقات من أمامنا. فعندما كان أمام المريمتين ومعوق كبير وهو الحجر، جاء الملاك ودحرج الحجر. وحتى معوق آخر هم الحراس. الحراس صاروا أموات، وصاروا من الخوف، يقول كده صاروا من الخوف كأموات، أي يعني ارتعبوا من منظر شديد جدا من هذا المنظر. لم يحتملوا ظهور الملاك ولا دحرجة الحجر. وكانت الرسالة الجميلة المشجعة من الملاك للمريمتين: لماذا تطلبنا الحي بين الأموات؟ ليس هو هنا، لكنه قام كما قال. اذهبوا وقولوا لأخوته أنه يسبقكم إلى الجليل كما قال لكم. تأكيد مرة تانية لقيامة المسيح والأقوال المسيح. وبولس الرسول عندما يتحدث عن القيامة يقول عن الرب يسوع المسيح في رومية 1:4: تعين ابن الله بقوة من جهة القيامة. ويتكلم عن قيامة المسيح وقبول عمل المسيح الفدائي والكفار على الصليب الذي تبرهن وتحقق وتيقن لنا بالقيامة. وصار المسيح بكورة الراقدين، يقول كده في كورنثوس الأولى 15: ولكن الآن قد قام المسيح من الأموات وصار بكورة الراقدين. الأمر ده الحقيقة بيشجعنا وتأكيد سماوي لقيامة المسيح. وليس عجبا في هذا، فالذي أقام الميت حينما أنتن وأقام وشفى المرضى وصنع الآيات، ليس عجبا أن يقوم منتصر على الموت. لماذا؟ لأنه هو رئيس الحياة، ورئيس الحياة انتصر على الموت بكل وضوح. يمكن حضرتك قريت الكتاب اللي كتبه المحامي الشهير البريطاني الجنسية فرانك مارسون، من يدحرج أو من دحرج الحجر. كتب فيه أدلة وبراهين كثيرة جدا على هذا الموضوع بتفاصيل شديدة جدا. كتاب جميل عن من دحرج الحجر. هو أستاذ قانوني تناول القضية من جانب قانوني، ويقول في البداية أنه اختار هذا الموضوع ودخل بمدخل أنه كان داخل مدخل تشكيك ويشك، لكن خرج بعد أن انتهى من كتابة هذا الكتاب إلى أدلة وبراهين دامغة غير قابلة للشك على حقيقة قيامة يسوع المسيح. فلم يستطع التلاميذ الخائفون أن يسرقوا جسده، ولا يستطع الحراس أيضا حتى عندما كذبوا وأخذوا المال، ويمكن حضرتك تقرأ هذا الأمر مرة تانية، أن ينشروا أيضا ويمنعوا ظهور المسيح مرة تانية لأكثر من التلاميذ
لأكثر من 500 أخ وأكثرهم باقي إلى الآن. فأدلة كثيرة وبراهين كثيرة تؤكد خبر القيامة. طيب اسمحوا لي أخذ بس مكالمة من الأردن ومنتابع بنعمة الرب يسوع. معنا الأخ أبو مهند. المسيح قام، حقا قام أخي أبو مهند، الرب يباركك، ومعنا أنت على الهواء. المسيح قام، حقا قام. سؤالي: إلى ماذا تعني لنا القيامة؟ ماذا تعني لنا القيامة؟ نعم. عندي 5 نقاط أرجو أن تستمعوا إليها. يا ريت بسرعة من فضلك. هل تعني أن للمسيح حضور دائم ورفيق دائم لكل شخص يضع ثقته كما قال؟ طيب أبو مهند، أنا معلش عم بقول المخرج، أبو مهند معلش عم بقول المخرج لازم أطلع بفاصل سريع، مضطر أطلع عليه بسرعة الآن، وبرجع متكلم معك قليلا بعد قليل، بس نطلع بعد الفاصل لأنه مضطر أطلع به بسرعة. اسمحوا لي أحبائي نطلع بفاصل وسنعود إليكم بعد قليل بنعمة الرب يسوع المسيح. المسيح قام من بين الأموات ووطئ الموت بالموت ووهب الحياة للذين في القبور. المسيح قام من بين الأموات ووطئ الموت بالموت ووهب الحياة للذين في القبور. المسيح قام من بين الأموات ووطئ الموت بالموت ووهب الحياة للذين في القبور. مسيح قام من بين الأموات ووطئ الموت بالموت ووهب الحياة للذين في القبور. المسيح قام، بالحقيقة قام. المسيح لو
أرحب فيكم باسم الرب يسوع المسيح. طبعا طلعنا بفاصل والآن نعود إليكم بعد الفاصل بعنوان البرنامج أكثر من رأي. عنوان حلقة هذا الأسبوع: المسيح قام حقا قام. وبعيد عليكم خاصة أحبائنا اللي طبعا صحيوا حاليا في الشرق الأوسط، لأنه احنا ابتدينا بكير حسب تقديري بمصر، لكن الآن عندكم بمصر يمكن صارت تقريبا شي الساعة 5:30 6 إلا. بصبح عليكم بنعمة الرب يسوع المسيح. برنامج أكثر من رأي، معي ضيوف في الاستديو. معي خادم الرب القسيس دايفيد كلايدن، هو خادم ودكتور وكانن، يعني طبعا مسؤول في الكنيسة الأنجليكانية، وله كتب مؤلفات وخدمات كثيرة متنوعة في أستراليا في العالم عامة. عم نتكلم عن موضوع القيامة، قيامة المسيح من جهة بعض البراهين، ومنناقش مواضيع متنوعة حول موضوع القيامة. وأيضا أنا سعيد أن يكون معي خادم الرب من جديد، خادم الرب الفاضل القسيس نصيف قلادة. I welcome both of you. ربي يبارككم. May the Lord bless you both. طيب Dr. David, I would like to read from Matthew 28. رح بقرأ أنا من أحبائي من متى 28 وبتابع القراءة من عدد 5. بيقول الوحي المقدس: بعد ما نزل ملاك الرب ودحرج الحجر، فأجاب الملاك وقال للمرأتين: لا تخافا أنتما، فإني أعلم أنكما تطلبان يسوع المصلوب. ليس هو هاهنا، لأنه قام كما قال. هلما انظرا الموضع الذي كان الرب مضطجعا فيه، واذهبا سريعا وقولا لتلاميذه: إنه قد قام من الأموات، ها هو يسبقكم إلى الجليل، هناك ترونه، ها أنا قد قلت لكما. فخرجتا سريعا من القبر بخوف وفرح عظيم، راكضتين لتخبرا تلاميذه. طبعا أنا رح بوقف أحبائي عند هذا المقطع ونتكلم قليلا حول هذه الحادثة، أنه كيف الملاك لما تكلم مع المرأتين، الحراس خافوا وصاروا كأموات. المرأتين طبعا خافوا، لكن قال لهم انتم ما تخافوا، اما انتما فلا تخافا. فاذا الشخص اللي جاي يطلب المسيح مفروض ما يكون خايف، لان المحبه تطرح الخوف الى خارج. بس الشخص اللي هو مش مع المسيح يجب ان يخاف، ليس فقط يخاف من قيامه المسيح، لكن ايضا يخاف من المسيح الديان. السيس دايفيد، بنحب انك تعلق على هذه الاعداد، الايات اللي قراناها قليلا قليلا، حتى نشرح فكرة انه ليش النسوة بيقولهم الملاك انتم ما تخافوا. يعني انتم لانه انتم حالتكم غير حالة الحراس، انتم مختلفين، يعني في اختلاف. Well, this is an important part of the story because it helps to identify the reality that Jesus did rise from the dead. You see, the ladies came to the garden. Now, the garden in those days was a place that was owned by one person. It had a wine press in it, and it had a cave that had been made into a tomb. So to come into the garden area was in itself illegal. So they came into it a bit scared that maybe whoever owned it, probably Joseph of Arimathea, that he or his gardener might see them and throw them out. But actually, there was no gardener there at the moment. So they go to the tomb thinking, now what in the world are we going to do to move the stone? Only 2 or 3 of us. Maybe if there's still a Roman soldier around, he'll help us. As they come down to the cave, the tomb, they find the stone's already been rolled away. And so they walk into the tomb, looking to the right, because that's where the body was laid, and in front of them is a man sitting there. Now, we're told that he was very bright, brightly clothed. He's obviously sent from God. And he said to them, what in the world are you looking for? Jesus already risen from the dead. He's gone up to Galilee. Well, at this point, they're dead scared. We've come into a garden illegally. There's no gardener, but suddenly there's this guy who's not the gardener, dressed in this incredible white outfit, and he's sort of sitting there. He's been there for some time, and he's making it very clear Jesus is not there. You look to the right, there's a linen cloth lying there, but no body. And he speaks to them and saying, well, didn't you know he's already risen? They're scared, so they run away. So you can see the sense of fear and the fact that there's obviously no lies involved. I mean, if there was any sort of lying going on, there wouldn't be that fear.
but they were dead scared, and so they run away. And I think even we called him an angel, probably was an angel of God, calling out to them, "Don't you know that not only to rise from the dead, but he's going to meet you up in Galilee. Go up there and see him." And of course they, dead scared, run away and go straight back to find what disciples, only 3 disciples left behind, and tell them. Okay, let me translate if you don't mind. طبعا عم يتكلم أحبائي عن موضوع إنه ظهور الملاك دحرجة الحجر. النسوة جايين على القبر. طبعا القبر موضوع في بستان، والكتاب المقدس بيقولنا أنه القبر كان قريب من مكان الصلب بحسب ما شرح لنا القديس يوحنا اللاهوتي، أنه لما نزلوه للجسد نزلوه كان القبر قبر يوسف الذي من الرامة قريب من مكان الصلب، فطبعا وضعوه هناك. فالمكان مكان بستان، يعني القبر نفسه موجود محفور في بستان، والبستان صاحبه يوسف الذي من الرامة، وهو طبعا مسؤول رئيس في مجلس السنهدريم. فالنسوة أتينا وطبعا ممكن يشوفوا البستاني لكن لم يروا البستاني، خايفين، عم بيفكروا أنه ممكن يطلبوا من العسكر الروماني يدحرجوا لهم الحجر، لأنه الحجر كان مختوم، والحجر بده يعني عدد كبير من الناس حتى يدحرجوه، حتى يحنطوا جسد المسيح، لأنه كان السبت قد لاح. يعني لما المسيح صلب يوم الجمعة دخلوا تقريبا في بداية السبت أيضا، فما عاد عندهم إمكانية يحنطوا الجسد. وفجأة بيشوفوا الملاك وبيقول لهم إنه أنتم ما تخافوا، لأنه موضوع ظهور الملاك أخاف الحراس جدا جدا. وبعدين هم طبعا ارتعبوا، والأسيس دايفيد عم بيقول إنه لو القصة قصة تمثيليات مش مفروض يخافوا، لكن هم ارتعبنا من منظر الملاك، وطبعا بدهشة وارتعاب أنه الجسد كمان مش هناك، لكن أيضا بفرحة. بعدين طبعا تقابلوا مع المسيح، والمسيح طلب منهم أنه طبعا يخبروا الإخوة أو التلاميذ أنه سيلاقيهم في الجليل. أسيس نصيف، بتحب نتابع بذات السياق أو نكمل القراءة قليلا؟ فكرة الخوف الحقيقة ده شعور طبيعي. نعم، أنا أشوف الخوف شعور طبيعي، ولا سيما من ظهور كائنات سماوية. إنجيل مرقس يركز إنه على الكلمة، نفس الكلمة يقول كنا أخذتهن الرعدة نعم، والحيرة ولم يقلن لأحد شيء لأنهن كنا خائفات، في مرقس 16 وآية 8. فأحداث الخوف خوف طبيعي الحقيقي، مش لأنه حدث فجائي غير متوقع. احنا شايفين مريم المجدلية ومريم أم يعقوب وسلومة، وأيضا وسلومة معهم، هؤلاء الثلاث أخذنا الحنوط واشتروا الحنوط وذهبنا يحنطنا الجسد. فجأة لا يجدنا الجسد، يجدنا القبر فارغ والحجر مدحرج، وانظرنا ملكين وأحدهم جالس على اليمين يتحدث معهم. كل هذه الأمور لا شك أنها مرعبة ومخيفة. والشيء الجميل أنه حتى في أحداث ميلاد يسوع المسيح عندما ظهر الملاك ليبشر بميلاد يسوع المسيح، أيضا زكريا كان خائفا، مريم أم يسوع أيضا خافت عندما رأت الملاك، وهكذا. فده منظر حتى عندما ظهر يسوع المسيح لبولس في الطريق إلى دمشق. فاللي عايز أقوله أن ظهور كائن سماوي لإنسان محدود هو أمر، وفي أمر فجائي، أمر لا شك أنه قد يثير الخوف والحيرة والرعدة. الأمر الثاني، مشاعرهم مختلطة في هذا الأمر وفي هذا الوقت. المعلم والسيد والحبيب قد مات وصلب، وهم في حزن وفي ضيق وفي ألم وفي خوف. في كل الأمور دي مشاعر حزينة، وكل أمنية قلبهم فقط أنهم يذهب إلى القبر ليجد الجسد ليضع الحنوط. لن يحصل هذا، فأيضا هذا أمر كان أحد أسباب أثارة الخوف لديهم. أنا عايز أقول مرة تانية أن الخوف هنا يؤكد يقينية القيامة، ويؤكد أنه الحدث ده مش حدث مفبرك. والحقيقة الرسول بولس يتكلم عنه، وكتاب الأنجيل يتكلموا عنه، وأيضا مرقس أولى الوثائق اللي كتبت في العهد الجديد، إنجيل مرقس كلنا يعلم هذا، يأكد نفس الأمر. يقول كده في عندما ذهب لهم وقال لهم الملائكة لا تندهش، أنتم تطلبون يسوع المصيري المصلوب، قد قام، ليس هو ها هنا. وهذا هو الموضع، انظروا الموضع الذي وضع فيه. وبعدين يقول لهم لكن ذهبنا قلنا للتلاميذ ولبطرس أنه يسبقكم إلى الجليل. ليه؟ للتلاميذ وبطرس، رد لبطرس ومسؤولية خاصة، وبالفعل حدث. فالتعبير أنه الخوف والرعدة وحتى عدم التصديق
الملاحظ في خبر في إنجيل مرقس أصحاح 16 تجد كلمة لم يقلن أو لم يصدقوا أكثر من 3 مرات. فالمريمات لم يصدقوا عندما ذهب وظهر أولا لمريم المجدلية ويتكلم عنها لم تصدق. في آية 10 ظهر لتلميذي عمواس لم يصدقوا، ظهر للتلاميذ مجتمعين لم يصدقوا، ووبخ إيمانهم لأنهم لم يصدقوا. لماذا لم يصدقوا؟ الخبر فوق إدراك البشر المحدود وفوق العقل البشري وإمكانياته، لأنه حدث القيامة بهذا الشكل وبهذا التوقيت وبهذه القوة أيضا حدث إلهي عظيم يؤكد أن القضية كلها قضية إلهية ليست بشرية على الإطلاق. طيب اسمحوا لي أخذ الأخ أبو مهند، لأنه أنا اضطريت أني أوقفه في البداية. أخي أبو مهند، الرب يباركك، أنت معنا من جديد. سامحني أنه اضطريت أخذ فاصل سريع. تفضل أخي أبو مهند، أنت معنا على الهواء. أنت أيضا أيها المبارك، أنت أيضا أيها الأخ، ومباركين ضيوفك الكرام. الرب يباركك. ماذا تعني لنا القيامة؟ نعم. هل تعني أن للمسيح حضور دائم ورفيق دائم لكل شخص يضع ثقته كما قال أنا معكم كل الأيام وإلى انقضاء الدهر؟ إن المسيح هو الشفيع لنا عند الله الآب وصفه كاهنا الأعظم. هل تعني أن للمسيح قوة في قيامته كما قال بولس الرسول لأعرفه وقوة قيامته؟ أم أن بقيامته يغير نموذج أجسادنا ويجعل لنا أجساد نورانية ليكون لنا جسد على صورة جسد مجده؟ وأخيرا الوعد برجوعه ثانية، إن المسيح هو قائدنا وهو الشفيع فينا وهو قيامتنا، والمسيح قام حقا قام وبقيامته قمنا من الأموات. مجدا للرب. وشكرا. الرب يباركك. أشكرك جدا، أشكرك جدا. طيب معي أيضا تعليق أو رسالة من الأخ ويليام، بيقول ما هو الفرق بين الفصح اليهودي وقيامة الرب يسوع المسيح من الأموات؟ الرب يباركك، المسيح قام مران آتى. الرب يباركك أخ ويليام. أسيس دايفيد، ما هو الفرق بين الفصح اليهودي وقيامة المسيح؟ لازم يكون في فرق. فينا نوضح للأحباء الفرق بين الفصح. تفضل. The difference is the way one leads to the other, in that the Jewish Passover taught the people a very basic concept. And that basic concept is that God was going to rescue us. In the case of the Passover, it was rescuing the children of Israel from Egypt, from slavery, into freedom and into their own part of the world. That concept of rescuing from slavery becomes a basic understanding of the concept of we being saved from slavery to sin, from slavery to being anti-God, from slavery of ignoring as if God exists. So it's the concept of being saved from slavery which is so important, one leads into the other. نعم. أوكي. الأخ الأسيس دايفيد عم بيقول إنه طبعا الفرق بين الموضوعين إنه طبعا الفصح اليهودي كان عم ينعمل حتى إسرائيل يخرج من العبودية التي حيث كانوا في أرض مصر، لكن طبعا نحن في مفهوم الفصح المسيحي أو قيامة المسيح يختلف الأمر جدا. يعني هم خرجوا من تحت سلطان فرعون الأرضي، لكن نحن نخرج من تحت سلطان الشيطان نفسه، وطبعا نتحرر إلى حرية تامة في المسيح يسوع. وبحب أترك الأمر أيضا للأسيس نصيف يعلق أيضا ويوسع الموضوع إذا بتريد. الفصح كان عادة يذبح خروف أو حمل. نعم. بينما في الصليب كان الحمل الوحيد حمل الله الذي يرفع خطية العالم. ببساطة الفرق احنا نقف قدام الرمز قدام الحقيقة. الفصح هو رمز أو إشارة لمعنى تحقق حقيقة وكاملا في شخص المسيح. وفي الفصح كان يحدث سنويا، وده إشارة أو يعيد به اليهود تذكار لتحريرهم من أرض مصر. وعندما قال لهم الرب في هذا اليوم في الضربة العاشرة، ونقرأ الكلام ده في سفر الخروج في الأصحاح 11 عندما قال لهم عن يوم الخروج والعبور، قال لهم كل أسرة تجتمع معا وتذبح شاة، ومن لا تجد مقدرة مجموعة من الأسر
ويضعون الدم على القائمتين وعلى العتبة العليا. والملاك المهلك اللي هو الدينونة وإعلان قضاء الله على شر الإنسان عندما يمر في هذه الأماكن ويرى على البيت علامة الدم، وهي إشارة إلى احتماء هذه الأسرة في عمل الله وتصديقهم بالإيمان لعمل الله، يعبر الملاك المهلك ولا يدخل إلى هذا البيت. ولزم الأمر ده في ذكرى واحتفال سنوي من الأمة والشعب اليهودي كثيرا. لكن جاء يسوع المسيح ولم يدخل بدم ثيران أو عجول أو رماد عجلة يرش على المنجسين، لكنه دخل إلى الأقداس بدم نفسه ووجد فداء أبديا. فالفرق هناك حدث مؤقت، أما عمل المسيح دائم. الذبيحة والحمل إشارة لعمل الله في الماضي، بينما عمل يسوع المسيح يشمل الماضي والحاضر والمستقبل. يعني الفصح عادة هم بيحتفلوا بعمل قد تم في الماضي، ذكرى لخروجهم من أرض مصر أرض العبودية، بينما عمل يسوع المسيح ليس احتفالا لعمل في الماضي، لكنه عمل يشمل الحاضر والمستقبل أيضا. وده اللي بيقوله الرسول بولس في روميا أصحاح 4 آية 25: الذي أسلم من أجل خطايانا وأقيم لأجل تبريرنا. وبيتكلم عنه في روميا 5:1: وإذ قد تبررنا بالإيمان فلنا سلام مع الله بربنا يسوع المسيح. المسيح في قيامته وموته وقيامته انتصر على شوكة الموت، حتى أن الرسول في كورنثوس الأولى 15:55: أين شوكتك يا موت، أين غلبتك يا هاوية. الحمل كان يموت وينتهي ويأتي وينتظر في العام القادم لحمل آخر. وده عادة إشارة كمان ليوم الكفارة العظيم، يوم الكفارة العظيم. لكن عمل يسوع المسيح مرة واحدة، مرة إلى الأبد، مرة غير قابلة للتكرار، إعلان عن إتمام الفداء والحقيقة. أما ما كان في العهد القديم فهو ظل وإشارة لعمل المسيح الفدائي والكامل على الصليب. فده أعتقد دي أهم الفروقات. الفصح حدث سنوي، قيامته وصليب المسيح حدث مرة واحدة. الخروف وتأثيره مؤقت أو في الماضي، يعبر عن ذكرى حدثت في الماضي. أما قيامة يسوع المسيح وعمل يسوع المسيح على الصليب حدث يشمل الحياة كلها، فهو الماضي والحاضر والمستقبل. قيامة يسوع المسيح بررت كل الجنس البشري. الحمل والفصح كان يشمل أمة واحدة بني إسرائيل، بينما موت يسوع المسيح وقيامته يغطي كل خطايا العالم. هو كفارة ليس لخطايانا فقط بل لخطايا كل العالم أيضا. وده عمومية وشمولية عمل المسيح الفدائي والكفاري لأجلنا. أشكرك جدا أسيس دايفيد. طبعا نحن قرأنا قليلا أنه في وصية أنه الملاك بيقول لهم أنه اذهبوا قولوا لتلاميذ المسيح، للتلاميذ أنه سيتقابل معكم في الجليل. هنا نحن نرى أنه طب التلاميذ ما قاموا ولا بدور ولا بشيء معين تيدافعوا فيه عن المسيح. يعني في شغله مهمه جدا، انه تلاميذ المسيح مشوا معه 3 سنين ونص، والاقل ما يكون احنا انه ما شفنا الا انه بطرس شال سيفه في بستان جسيماني وضرب العبد رئيس الكهنه، اكثر شيء قطع له اذنه، وبعدين هربوا. طب نحن هون بنشوف نحن المسيح متمسك بتلاميذه اللي كلهم خانوه وما قربوا له ولا شيء. Did you get the translation? Okay, I'm talking about the disciples, how that as we see that, you know, they forsaken Jesus and left. Everybody ran away. They did not defend him. Even Peter, when he tried to defend him, he cut, you know, the ear of the servant of the high priest. They did not defend Christ, and he is still, you know, chasing them, following them, trying to save them. Can we comment on this, if you don't mind? Well, Jesus' whole approach was what in English we call low-key. That is, he was not trying to promote himself to appear to be somebody terribly important, terribly strong, very significant. He comes as a humble person. He comes as a servant of the people, and he wants people to follow him only for one reason, that they have faith in what he was about to do on the cross, or if it was after the cross, then what he did do on the cross. Now that's
in one sense, a very major issue. On another sense, it's a very simple issue. Yes. Maybe you want to talk about that, and I'll say then a bit more. Okay. So in the beginning, I wanted to know why Jesus is still trying to help those Yes. disciples who have forsaken him. Yes. They didn't stand for him. Yes. Why he is trying to stand for us. That's what I mean. Yes. Well, it's all related to the cross, because it's quite clear that up till the time of the cross, they were following him because they thought he was going to be important. Okay. And then suddenly, he gets dragged before the Sanhedrin and the government, and he gets put on a cross. So the very hopes they had is totally destroyed. So at that point, they run away. And then they think, well, that's it. He's no good. He's not doing a good job. And only after he's risen from the dead does he then draw them together again. And at first, they don't believe him. So then he's got a big job to help them to understand that he's the real Jesus who did die on the cross, that he has risen from the dead because he's Jesus, because he's the Messiah. And only the Messiah could that happen to them. Now he wants them to believe in him because he's the Messiah, not because he did wonderful things wandering around, healing people, speaking well. So that's where the issue really lies. اوكي وبسرعه احبائي طبعا سالت الاسيس دايفيد انه المسيح طبعا تلاميذه تركوه تخلوا عنه، لكن بنشوفه انه لا زال يتابعهم، وهذا امر طبعا بنشوفه انه كيف الله بحب النفس البشريه وما بيتخلى عنا، رغم اننا اموات بالذنوب والخطايا، رغم اننا خطاة، لكن المسيح بعده بيلاحقنا. طبعا لما المسيح كانوا تلاميذه معه كانوا عم بيشوفوه عم بيعمل عظائم وبيقيم الموتى وبيعمل عجائب، فطبعا اتبعوه من هذا القبيل انه امر عظيم، لكن انه يشوفوه عم يتعلق على الصليب وبعدين بيموت وما بيدافع عن حاله، فالامر بالنسبه لهم كان طبعا صدمه عظيمه، لكن المسيح برضه لاحقهم وحاول انه دائما يعني دائما بيحاول يساعدهم لحتى يوريهم انه هو المسيا المنتظر اللي كان يجب ان يفتدي العالم وطبعا يفتدي اسرائيل ايضا، فكان من هالناحيه عم بيحاول يوجه ابصارهم الى كونه المسيا، مش بس انه صانع عظائم، انه محتاجين لخلاصه كالمسيا طبعا فادي اسرائيل. معي ابن المسيح من امريكا، بناخذ المكالمه. حضرتك معنا اخي ابن المسيح، معنا على الهواء، اهلا وسهلا بيك. مساء الخير. المسيح قام. اهلا بيك. حقا قام. نعم، شكرا. الحقيقة أحب في هذه المداخلة أن أبين المعنى الحقيقي لعيد القيامة المجيد. تفضل يا محبوب. تفضل أخي محمود. هو عند في عيد قيامة ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح يجب أن نطرد الخطية من حياتنا ونصبح خبزا غير مخمرا، وكما أشار له القديس بولس الرسول إلى جماعة المؤمنين في كورنثوس، حيث أشار إلى الاقتراب من الطريق الجديد للحياة في المسيح. إنه كان يقصد العيد الفطر الخالي من الخميرة، يجب علينا أن نتطهر من الخميرة القديمة التي ترمز إلى الخطيئة ونصبح عجينا جديدا نقيا. نعم. ونصبح بدون خطايا، فإن المسيح مخلصنا قد ضحى بنفسه وتألم على الصليب من أجلنا. نعم. أمين. وصالحنا مع أبانا السماوي وغفر خطايانا. نعم نعم. هذا المعنى الأعمق للخبز الخالي من الخميرة أو الخطيئة. أمين. لأنه قد ضحى المسيح له كل مجد من أجلنا، وجب علينا أن نمضي لكي نصبح شيئا جديدا من دون الخميرة القديمة أو الخطايا القديمة التي ورثناها من أبونا آدم وحواء، ونكف عن هذه الخطايا وعن طرقنا السابقة، لأن الطرق القديمة لهذا العالم مثل الحقد، الكراهية، الحسد، الضغينة
وبقية الخطايا الأخرى قد رمز لها هنا بالخميرة. طيب. ولكن منذ أن كان المسيح لكن منذ أن مات المسيح على الصليب من أجلنا وقام، فقد حررنا من خطايانا القديمة. فدعنا يا أحبة نسلك في حياة جديدة بالمسيح يسوع المسيح له كل المجد، الذي يعيش فينا والذي كان بدون أي خطية عندما عاش معنا على هذه الأرض. آمين. إن تقليد هذا الشعار والعيد يخبرنا بأن التغيير الحقيقي الدائم هو ممكن لنا، لأن رب المجد يسوع يتوقع منا هذا النقل أو التغيير في حياتنا. آمين. آمين. أشكرك جدا. طيب، الأخ ابن المسيح عم يتكلم عن نقاط إنه الخميرة، إنه عيد الفصح كان طبعا لما بنو إسرائيل يعيدوا كان مفروض يعزلوا كل خمير من بيوتهم، وبالتالي انه ياكلوا شيء اسمه يعني انه كل شيء بدون خمير بصير فطير يعني. فالقديس بولس استخدم نفس المفهوم بحسب العهد الجديد بطريقه رائعه جدا بكورنثوس الاولى الاصحاح 5 وبذات السياق يعني. فبيقول لهم بالعدد 7 اذا نقوا، عم يتكلم مع الكنيسه، اذا نقوا منكم الخميره العتيقه، مش من بيوتكم، منكم اي من حياتكم، لكي تكونوا عجينا جديدا. فنحن كمؤمنين مسيحيين ليش بنقول نحن مولودين ثانية في المسيح؟ أي بمعنى نحن صرنا عجين جديد. الرب جبلنا جبل جديد إذا جاز التعبير، كأنه خليقة جديدة. إذا بيقول نقوا منكم الخميرة العتيقة لكي تكونوا عجينا جديدا كما أنتم فطير. يعني كيف كما أنتم فطير؟ أي بمعنى الفساد ما عاد فيكم. المسيح شال منا الخطايا، سمحنا عن خطايانا وساعدنا بقوة الروح القدس أن نعيش منتصرين. وبعدين بيقول نقطة القديس بولس، لأن فصحنا أيضا المسيح. فإذا في فصح يهودي وفي المسيح اللي هو الفصح الحقيقي. لأن فصحنا أيضا المسيح قد ذبح لأجلنا. إذا لنعيد ليس بخميرة عتيقة ولا بخميرة الشر والخبث، بل بفطير الإخلاص والحق. يا ريت نعلي عليها بعد شوي أسيس نصيف من فضلك. ونقطة حلوة كثير إنه مفهوم العيد ومفهوم إنه نحن نكون أبناء القيامة مش بس يوم القيامة أو كذكرى. تفضل. القيامة هي حياة. نعم. قيامة يسوع المسيح حياة. حتى أن الرسول بولس يقول أقامنا معه وأجلسنا في السماويات. فبداية تأثير القيامة على حياة الإنسان في الولادة الجديدة. في رسالة بطرس الأولى أصحاح 3 يقول مبارك الله أبو ربنا يسوع المسيح الذي حسب رحمته الكثيرة ولدنا ثانية لرجاء حي بقيامة يسوع المسيح. فولادة جديدة صارت لنا من خلال قيامة. يعني هل الولادة تمت بسبب القيامة؟ لأنه في القيامة العمل كله قد أكمل، وفي القيامة خطة الفداء وقصة الفداء قد اكتملت. وهنا كل من يؤمن بعمل يسوع المتكامل يولد ولادة جديدة. أيضا بالقيامة نعيش حياة النصرة هنا على الشر وعلى الخطية. وده المعنى اللي أشار ليه سواء في روميا أصحاح 6 أو في كورنثوس الأولى الجزء اللي قريته حضرتك، عندما أشار على نعيد لا بخمير الشر والفساد ولا الخميرة العتيقة، لكن نعيد بخمير جديد. أي بمعنى أن حياة الإنسان أصبحت جديد. فطير، لأنه أنتم صرتم فطير بمعنى أنتم نلتم الولادة الجديدة. في روميا 6 آية 5 و6 يقول لأنه إن كنا قد صرنا متحدين معه بشبه موته نصير أيضا بقيامته، أي بقيامة يسوع المسيح، عالمين هذا أن إنساننا العتيق قد صلب معه ليبطل جسد الخطية لكي لا نعود نستعبد أيضا في الخطية. فبقيامة يسوع المسيح صارت لنا النصرة والحرية على الخطية وعلى الشر وعلى الفساد. كيف تحقق هذا؟ عندما صرنا شركاء الطبيعة الإلهية باتحادنا بشخص يسوع المسيح. ومع المسيح صلب، يقول الرسول بولس هذه الكلمات، مع المسيح صلب، لا لكي أحيا أنا بل يحيا المسيح فيا. فما أحياه أنا الآن في الجسد أحياه في الإيمان، إيمان ابن الله الذي أحبني وأسلم نفسه لأجلي. فحياتنا الآن هي حياة المسيح فينا. فالقيامة تأثيرها، ولو أخذنا التعليق الجميل من هذا المداخلة الجميلة، معنى القيامة وتأثير على حياة الإنسان. القيامة تعني التبرير والمصالحة والفداء والتحرير والقوة وحياة النصر على الشر والخطية.
تعني أيضا صدق المواعيد والنبوءات التي كانت في العهد القديم تحققت بالكامل شخص يسوع المسيح. القيامة تعني أن الله صادق عندما وعد وأن أتم وعده. القيامة تعني معية مستمرة لشخص الرب، فهو حي ليس ميت، هو رئيس الحياة، هو أقوى من الشر، هو أقوى من خطية، هو أقوى أيضا من كل قيودنا. فده معنى من معاني، وده اللي بيقوله الرسول بولس في الرسالة الأولى لكورنثوس لما بيتكلم المؤمنين، بيقول لهم بما أنكم مؤمنين واتحدتم بشخص المسيح نقوا من بينكم الخمير العتيقة، إشارة إلى الشر والفساد. ليه تشبيه هنا الخميرة يشبهها بالشر والفساد؟ لأنه الشر يعمل كما تعمل الخميرة، وإن كانت قليلة وصغيرة لكنها تخمر العجين كله. هكذا الشر والخطية تفسد حياة الإنسان تماما. خطيئة واحدة أو أمر معين إذا نماه الإنسان، وعادة أو علاقة معينة إذا نماها الإنسان واحتفظ بيها في قلبه، تفسد الحياة بجملتها وتعوق نموه الروحي وحياته مع ربنا. عشان كده نقوا الخمير بمعنى لا تسمحوا لأي شرور تبقى في داخلكم، لأنكم أحرار، لأنكم منتصرين. واحد يصرخ يقول مش قادر أبطل، مش قادر أمتنع عن الخطية، مش قادر، ما عنديش قوة. أقول له قوة القيامة، هنا التعبير قوة القيامة، لأعرفه هو قوة قيامتي. قوة القيامة تعطينا نصرة على الشر وعلى الخطية وعلى كل الأمور المحيطة بنا، ونطرح الخطية المحيطة بنا بسهولة، ونجاهد بالصبر الموضوع أمامنا. أحبائنا، حياة الإيمان في المسيح حياة نصر حقيقية. حياة الإيمان في المسيح حياة غلبة حقيقية، وحياة فيها اتحاد به. وإن كان في آدم يموت الجميع، هكذا أيضا في المسيح سيحيا الجميع، بمعنى سيعيش الجميع حياة أبدية في شخص المسيح، حياة منتصر على الشر وعلى الخطية. آمين. أشكرك جدا. Dr. David, I would like to read to keep reading from Matthew 28. بدي تابع القراءة من متى 28. نحن وصلنا للعدد التاسع. بيقول عن النسوة لما تقابلوا مع الملاك، بيقول وفيما هما يعني النسوان اللي راحوا يحنطوا المسيح بالقبر واكتشفوا أن المسيح طبعا أنه الملاك هو ليس هنا، وطبعا مفاجأة كبيرة بالنسبة لهم. وفيما هما منطلقتان لتخبرا تلاميذه إذا يسوع لاقاهما وقال سلام لكما، فتقدمتا وأمسكتا بقدميه وسجدتا له. فقال لهما يسوع لا تخافا، اذهبا قولا لإخوتي أن يذهبوا إلى الجليل وهناك يرونني. وطبعا هنا بعدما رأينا القبر الحجر مدحرج عن القبر، الملاك قال لهم أنه الرب كان مضطجع في هذا المكان، هو ليس ها هنا. وبعدين في ظهور من الرب مباشرة. يعني هنا طبعا عدا عن أنه المسيح قال لهم ما تخافوا واذهبوا قولوا لأخوتي أني أنا رح لاقيكم في الجليل. رح نتكلم قليلا عن موضوع ملاقاته في الجليل، لكن الهدف من أنه في براهين كثيرة لهن أنه هذا الشخص اللي عم يتكلم معهن مش مثل ما بيقول البعض واحد غير المسيح. لأن بعض الأديان العقائد بتقول أنه المسيح ما انصلبش، المسيح ما مات، لكن واحد تاني انصلب مكانه. وهنا نرى بهذه الحادثة أنه لا، فعلا يسوع الناصري الرب يسوع المسيح هو نفسه عم يتكلم معهم، ولا تزال القصة جارية والأمور أحداث حية 100% بأنه الذي مات على الصليب هو المسيح، هو يسوع الناصري. Well, it's pretty clear from the various events that occurred who the person was they were talking to. You've got Joseph of Arimathea taking that particular body off the cross and putting it in his own tomb. So that part is quite clear. Joseph knew what he was doing. Now afterwards, on the Sunday, when the women come to spice the body and find the body is not there, and then the angel tells them, you know that he's risen. He told you he was going to rise again. But then they met him, and of course they knew who he was. They'd been with him for years. And it includes Mary Magdalene, who knew him so well, but also Mary, the mother of Salome. And so they knew who they were talking to. Now initially, Mary Magdalene thought, without looking at him, but just seeing that there was somebody walking in the garden,
thought that he might be the gardener. And without looking at him, Jesus called her by name, and she immediately recognized the way Jesus spoke and turned and apologized, Rabboni, the teacher, and bowed down and kissed his feet. Now, she wouldn't have done that if it wasn't extremely clear as to who he was. Yes. The relationship between men and women is such an important relationship, and no woman is going to touch a man unless there's some very special circumstance. In this case, it was Jesus. She'd already wept over his feet before, so she knew what he looked like and was able to recognize it. But then you see, behind all of that, you've got this incredible prophetic word. Jesus said, I will rise again from the dead. Now, whilst the disciples didn't believe it, and I suppose because people weren't rising from the dead every day, not sort of thing you expect. And so suddenly he did rise from the dead, and suddenly all of that prophetic words suddenly lived in their minds. Oh, well, he said he was going to rise from the dead. He has risen from the dead. Here he is. And then even one of the disciples is not quite sure about it. And so Jesus meets and says to Thomas, well, look, come and see my hands and the wounds that are there, so that the evidence that he'd been crucified is there, even though he's risen from the dead. Now, one of the questions you got was, well, how do you know it's the same body? Well, that's the amazing factor, that when we rise from the dead, according to the evidence in Jesus, is that we do rise from the dead, that we are given new life in Christ, but the evidence of things that have gone wrong where we've died for Christ, where we've been persecuted by other people, will still be there, and people will recognize it. So recognition after death of those who belong to Jesus meeting again in heaven will continue. I hope that I can translate everything I'm that sorry. you said. I couldn't stop you. طيب أنا بتأمل إنه أقدر ساعد إنه ترجم كل اللي قاله بنعمة رب، ما أنسى ولا فقرة. لكن عم نتكلم نحن إنه الأدلة والبراهين واضحة أن المسيح، أن يسوع المسيح الناصري هو نفسه اللي انصلب، هو نفسه اللي قام، هو نفسه اللي عم يتكلم مع النسوة، والنسوة تعرفوا عليه بحسب ما شرح بحسب ما شرح القسيس دايفيد، إنه طبعا النسوة كنا هناك، وبعدين مريم المجدلية طبعا بحادثة أخرى بيشرحها يوحنا بحسب يوحنا الإصحاح 20، إنه كانت أيضا هي مضطربة، لأنه في حادثتين بنشوف متى عم يشرح ناحية معينة ويوحنا عم يشرح ناحية أخرى تيكملوا بعضهم. فمريم كان طبعا محتارة انه الجسد وينه. تكلم معها المسيح وبيقول انه طبعا جربت ان طبعا تقبل قدميه. بحسب يوحنا بيقول لا تلمسيني لاني لم اصعد بعد الى ابي وابيكم والهي والهكم، لكن اذهبي وقولي لاخوتي انه انا اسبقكم الى الجليل. لكن بالنتيجه انه الموضوع انه هذا هو نفسه، مش واحد تاني، مش مثل ما بيقول بعض الطوائف الاخرى انه واحد تاني مات محل المسيح. المسيح مات وقام حتى طبعا يحقق لنا الخلاص. فطبعا بعدين المسيح لما مات بجراحه بعد ما قام بقيت آثار المسامير واضحة في الجسد الممجد، مش الجسد العادي، لأنه قام بجسد ممجد. وظهر أيضا لتوما بعد أيضا مش بذات يوم القيامة، ظهر له بعد 8 أيام كما يقول البشير يوحنا، بيقول أنه بعد 8 أيام ظهر لتوما، وكمان أظهر له آثار المسامير وآثار الحربة. Would you like to add anything about being Jesus, not someone else? Yes, well, I think the other thing just to add about that fact is that if it wasn't Jesus, then Pilate would have been very happy, because from Pilate's point of view, as the governor of Jerusalem, he wanted Jesus dead. And to suddenly find that he wasn't dead and he was up and running was very annoying for him, because it then put him in the bad books with Caesar in Rome. So if there was any way he could get hold of a story to show that Jesus was in fact not risen from the dead, it would have been a great help to him. It would have been a great help to Caiaphas, the leader of the Sanhedrin as well, particularly the Sadducees, who didn't believe in the resurrection from the dead anyway. So they would have all taken hold of that story if they could. But then to find that he actually had risen from the dead, they all get
thoroughly upset about that and start to find a way of escaping the whole situation. اوكي سو عم بيقول الاسيس دايفيد انه طبعا بيناسب بيلاطس البنطي بيناسبه اكثر انه المسيح ما يكون قام، لانه كونه كوالي روماني حكم على المسيح بالموت وبعدين فجأة يسمع انه المسيح يقوم، هذه كمان مشكلة كبيرة عليه، بتتسبب له بمشكلة مع الامبراطور الروماني، لانه خاصة انه حكم على شخص وفيما بعد قام وبعدين او الجسد مش مبين وهكذا يعني. لكن ايضا رؤساء الكهنة بيناسبهم انه اي خبر يجي ويأكد انه المسيح لم يقم، لانه هذا الامر بيتعارض مع ما فعلوا، وايضا بهز موضوع رياساتهم وعصيانهم ضد يسوع المسيح الناصري. طبعا حنتابع الموضوع. أسيس اسمح لي انا اقرأ القراءة التالية حتى نعلق عليها. بيقول أيضا الوحي المقدس بالحادثة كما دونها متى، لأنه بنشوف نحن أنه مدونة بمتى ومدونة بلوقا وبمرقس وبيوحنا، فنحن عم نحاول نجمع الأخبار مع بعضها البعض. فبيقول الوحي المقدس بعدد 11 متى 28:11 وفيما هما ذاهبتان إذا قوم من الحراس، حراس القبر، جاءوا إلى المدينة وأخبروا رؤساء الكهنة بكل مكان. شو أخبروهم؟ قالوا لهم أنه شفنا ملاك شكله بأبيض ومرعب، منظره يعني مثل البرق، هيك الإنجيل بيقول، ودحرج الحجر عن باب القبر. فاجتمعوا مع الشيوخ وتشاوروا وأعطوا العسكر فضة كثيرة قائلين قولوا إن تلاميذه أتوا ليلا وسرقوه ونحن نيام. وإذا سمع ذلك عند الوالي بيلاطس فنحن نستعطفه ونجعلكم مطمئنين. فأخذوا الفضة وفعلوا كما علموهم، فشاع هذا القول عند اليهود إلى هذا اليوم. أسيس نصيف بتحب توسع الموضوع شوي؟ يعني حدث القيامة زي ما بدأنا في بداية الحلقة، إبليس يحاول التشكيك وطمس هذا الحقيقة بثلاث أفكار كبار جدا تزامنوا أو يعني كانوا مرتبطين بقيامة يسوع المسيح وصلبه. الكذبة الأولى هو أن المسيح لم يصلب أصلا، ودي يمكن تتعلق عليها الدكتور دايفيد، أن المسيح لم يصلب، ودي بينادوا بها بعض أخواتنا المسلمين لما بيقولوا أنه شبه له، لما صلبوه وما قتلوه لكن شبه له، وهذه غير منطقية على الإطلاق. خلينا نقول الثلاث حاجات المهمة وبعدين نعلق عليهم عن تعليق سريع. الكذبة الثانية هو أن المسيح لم يمت على الصليب، صلب لكنه لم يمت على الصليب، فكان تحت إقماء وتحت تأثير من التعذيبات، ومجرد أن دخل القبر في برودة القبر ورطوبة القبر فعاد الحياة مرة ثانية. نزيف وقف ونزيف يعني كذبة أيضا غير مبررة ممكن نرد عليها. الكذبة الثالثة وهي شوف كل مرة بيحصل انطلاق وتدرج في الكذب، لم يصلب، صلب لكن لم يمت، مات لكنه لم يقم، بل تلاميذه سرقوا الجسد وأشاعوا في ثلاث حاجات متدرجة. من الشيء الأول غير مبرر على الإطلاق أن المسيح لم يصلب، لأنه صلب بأكثر من دليل. دليل المحاكمة، دليل الذين عاينوا من تلاميذه والموجودين، وإن كانوا عدد قليل لكنهم كانوا موجودين عند الصلب، ويوحنا الحبيب كان موجود وأمه، ونقرأ هذا في إنجيل يوحنا، ونلاقي أكثر من شخص موجودين كما قلت. فإذا ده أمر غير صحيح. الأمر الثاني، الله كيف يوقع الله الشبه على إنسان آخر ليموت نيابة عن المسيح؟ هل هذا كذب؟ وهل عند الله كذب؟ ومش ده خداع؟ وهل الله يخادع؟ وهل الله ينتحل شخصيات ويعاقب إنسان بديل إنسان آخر؟ لو الله لم يرد للمسيح أن يموت على الصليب ولم يصلب ولكن قادر. تأمل معي في أحداث القبض على يسوع المسيح، عندما جاء الجنود ليقبضوا على الرب في ساعة متأخرة من الليل، وقال لهم من تطلبون؟ قالوا يسوع الناصري. أجاب المسيح وقال لهم أنا هو، فسقطوا على وجوههم. إذن المسيح قوي، كان بمقدوره أن يدافع عن نفسه، كان بمقدوره أن لا يذهب إلى الصليب. من يعتقدون أن المسيح لم يصلب بل وقع شبهه على إنسان آخر يعتبرون أن المسيح ذهب للصليب مضطرا أو رغما عن إرادته. أبدا، المسيح جاء للصليب وهو عالم أن ساعته قد جاءت، ثبت وجهه إلى أورشليم وانطلق. فإذا المسيح ذهب للصليب بمحض إرادته. غير مبرر وغير منطقي وغير مقبول أن يقع الشبه على إنسان آخر، لأن الله صادق، الله لا يتبع حيل خداع وكذب البشر. الذين رأوا وعاينوا
أكدوا وأعلنوا يقينية أن هذا الشخص هو المسيح. الشخص الذي قام أيضا عندما أراهم آثار الجروح في يده وفي جنبه وفي رجله، هذا يؤكد أيضا أن الشخص الذي صلب هو ذاته المسيح. ولا حاشا نقول أنه المسيح أن الله أوقع الشبه على شخص آخر فصلب، وعندما قام المسيح فعملوا الرتوش تاني في إيديه علشان يظهر التلاميذ. قصة غير مقبولة على الإطلاق وكذبة ليس لها أي أدلة أو براهين أن المسيح لم يصلب على الصليب. النقطة الثانية أن المسيح لم يمت. العسكر الرومان والجنود الرومان تأكدوا يقينا أن المسيح مات. عندما جاء أحدهم ليكسر ساق المسيح وطعنه بحربة فتساقطت قطرات الدم وماء، وهنا أعلن أو تأكدوا أن المسيح قد مات فعلا، فلم يكسر ساق ولا قدم. لماذا؟ لأنه لن تدع تقيك يرى فسادا، عظمة واحدة من عظامه لا يكسر. فده المسيح مات حقيقيا. ولو تأملنا أو شكينا أو ذهبنا جدلا مع أن هذا الجدل غير مقبول أن المسيح لم يمت على الصليب، كيف لإنسان تحت تأثير وتعذيب وجلدات وبهذه الحالة منهك ليلة بأكملها لم ينم، بل من محاكمة في وسط النهار في وسط الليل مع قيافة ومجلس السنهدريم، في الصباح الباكر محاكمة دينية أخرى، ثم محاكمة سياسية أمام بيلاطس، ثم محاكمة أمام هيرودس، ثم عودة لبيلاطس مرة ثانية، والجلد والتعذيب. كل هذه الظروف، هل لإنسان بهذا الألم ولم يعطى له نقطة ماء، ولم يأخذ شيء ليأكله ولا ماء، ورفض حتى يشرب الخل، كل هذه الظروف، هل هذا الإنسان إذا افترضنا أنه لم يمت بلديه قدرة وقوة أن يقوم الأموات ويضحى لك القبر، ده إذا لم يمت ممن على الصليب كان مات داخليا. فافتراض غير مقبول أيضا. المسيح مات حقا على الصليب وأسلم الروح على الصليب. الأمر الأخير حضرتك قرأته، ودي محاولة أكثر يعني تضليلا. قولوا أن تلاميذه أتوا ونحن نيام وسرقوا الجسد. أيضا كذبة غير منطقية. أنا بناقش الأمر من الناحية المنطقية. التلاميذ الذين لم يتبعوا المسيح في الصلب وكانوا خائفين وهربوا وتركوه ولم يتبعه معظمهم، حتى بطرس تبعه من بعيد وأنكر وخاف وأعلن وأقسم أنه لا يعرف هذا الإنسان. يوحنا الحبيب مع بعض النساء كانوا موجودين، لكنهم أيضا في ذلك الحدث واضح أنهم كانوا في العلية فقط النساء. كيف يجرؤ قوم خائفين أن يأتوا ويحرقوا حجر ويسرقوا الجسد؟ السؤال الثاني، ماذا سيفعلون بالجسد إذا سرقوه؟ من أفضل، وكلنا كشرقيين بنفضل ونقدس دفن الموت، واليهود يقدسون دفن الموت كما قلت. الفرق الوحيد أنه كان المجرمين واللصوص يدفنونهم في مقابر عامة، إلا في بعض الحالات الاستثنائية مشار لها في العهد القديم. حتى المصلوبين كانوا بحسب الشريعة، بحسب القانون الروماني كانوا تطرح الجثث على الأرض، على المزبلة. أيوة، على الأرض، حتى تأكلهم الكوارث والجوارح، لأنه عادة القانون الروماني وإهانة كبيرة أنه لا يدفن. أيوة، ولأن القانون الروماني عندما يمارس عقوبة الصلب مع المجرمين الذين يصنعون شغب وقضايا سياسية ضد قيصر، وده يفسر لنا لماذا بيلاطس حاول أكثر من مرة يتبرأ من صلب يسوع، يقول لم أجد فيه علة واحدة للصلب وللموت، ومع إصرارهم طب أطلقه، أنت في عادة أن أطلق لكم أسير أو مجرم، لا عاوزين باراباس. مع الإصرار الشديد لصلب يسوع غسل بأيديه بماء إني بريء من دم هذا البار، فصلبوا لأنه إرضاء لهم. فإذا نيجي للقضية الأساسية، هل التلاميذ لهم قدرة وقوة على سرقة جسد المسيح؟ حاشا، وغير منطقي، مش ممكن. غير منطقي. يعني هم جبنة وهربوا من البداية، دي نمبر 1، خائفين. وعلى أي أساس بدهم يحاربوا كرمال جسد ميت؟ والشيء الثاني، ماذا سيفعلوا بالجسد؟ ده أفضل إذا هم يقدسون أو يحبون سيدهم المعلم يجعلونه مدفون في قبر كهذا، لأن الحفاظ على الجسد أمر مهم. ليه يوسف الرامي وضع الحجر على القبر؟ لأنه خوفا من أن يأتي لصوص ويسرقوا الجسد ويعبسوا به، لأنه بيقدسوا. فده عندهم إدراك مهم جدا أنه استحالة يسرقوا الجسد. الأمر الأخير، مريم وهي بتبكي لما تقول أخذوا السيد ولست أعلم أين وضعوه، قل لي إن كنت وضعته فأنا آتي وأخذه، لأنه مهم جدا يبقى الجسد في القبر كما هو. الأمر الرابع وهو في عدم إمكانية سرقة اليهود أو سرقة التلاميذ للجسد المسيح، مش بس الخوف ولا الجبناء وتركوه ولا ماذا يفعلوا بالجسد،
كيف سيبشروا ويضعوا حياتهم جراء أكذوبة من صنعهم؟ هل يعقل أن بطرس يتحمل العقاب والموت فيما بعد وهو عارف جيدا أنه في يوم من الأيام المسيح لا قام ولا قام ولا حتى ده احنا سرقنا الجسد وخبناه؟ كيف يعقل أن إنسان يضع نفسه حياته لأجل الأكذوبة؟ كيف يعقل أن التلاميذ يتحملوا الألام والاضطهاد والجراء ومؤكدين ويعلنوا خبر القيامة في كتاباتهم وفي عظاتهم في سفر أعمال الرسل أكثر من مرة؟ إذا هي مجرد كذبة يمكن كانوا خافوا، يمكن كانوا شكوا، يمكن كانوا تراجعوا أو فترة عزيمتهم، لكن لأنه خبر حقيقي وخبر مؤكد صمدوا للنهاية. صمدوا للنهاية. أشكرك جدا. دكتور دايفيد، بالنسبة لموضوع الحراس الجاردز، الحراس بيقول الوحي المقدس أنه طبعا شافوا منظر دحرجة الحجر وشافوا منظر الملاك المرعب كان كالبرق، وذهبوا خبروا في المدينة، وطبعا رؤساء الكهنة عملوا المؤامرة وقالوا لهم قولوا انه نحن ونايمين اتى تلاميذه وسرقوا الجسد. وطبعا في عقوبة بتقول انه اذا السجين بيهرب او الشخص اللي عم يحرسوه الجندي الروماني اذا عم يحرس شخص وهرب، نفسه بتكون مكان نفس ذلك الهارب. فطبعا امر خطير جدا انه الحراس يقولوا هذا الكلام. فكيف تفسر حضرتك هالفكرة هيدي، وخاصة انه يعني انا شفت بعيني منظر رهيب جدا، يعني حقيقي مرعب، يعني كرمال شوية فضة او فضة كثيرة بيجي بغير كل اللي رأيته وبدبر حالي، او ربما لانه خافوا على حياتهم حاولوا يعملوا هالديباجي، ربما فكروا انه الوالي مش رح يصدقهم انه نحن رأينا منظر ملاك وكذا وكذا، وبالنسبة لهم الامر صعب انه يعني يتصدق ملاك او ما ملاك. فبتحب تعلق شوي على الموضوع أكثر؟ Well, it's pretty clear that it was such a public event that whatever happened, people were going to know about it. So, for the soldiers' point of view, it was a pretty bad event because they hadn't completed their job. Their job was to protect the tomb, and suddenly, out of the blue, the angel of the Lord comes and opens the tomb, and before that Jesus is already risen from the dead. So what can they do? They've got to stream back to Pilate and somehow save their lives, because Pilate would normally organise for their death as a result. That was the culture of the day. So they say, well, look, we've got to tell some story, and the best story we can give is that the disciples stole the body. Of course, that story doesn't make sense. Because where were they? Were they sitting there while the body was being stolen? And in any case, the stone had to be unsealed and rolled away. Obviously, enough soldiers are there to stop it. So why didn't they stop it? So it's quite clear that the story that they gave, or the Pilate gave to them, wasn't true. But they just had to protect themselves, or try to protect themselves. So that's where it stood. It just meant that ultimately, being a public event, other people were going to know, as Pastor Nassif said, you know, where in the world was the body put if they did steal it? I mean, you've got to do something with the body. And in those days, they didn't bury bodies. You had to find a cave, or you just simply left it there and let the birds eat away at it. But everybody would have known that. So it's quite clear that Jesus did rise from the dead, and that the soldiers did all that they could to try and protect themselves from being crucified. Yes. اوكي. الفكره كمان نفس الكلام اللي كان عم يتكلم عنه الاسيس نصيف، حاول طبعا يعلق عليه تقريبا الاسيس دايفيد بمنطق انه مش معقول يكونوا سرقوا الجسد كما سمعنا. الحراس طبعا بالنسبه لهم انه لو انه جاءوا التلاميذ كانوا طبعا كتار، كان ممكن ايضا يدافعوا عن القبر او عن الجسد، ومش سهل الامر انه طبعا يعني شخص يجي يسرق جثه ويجي يحطها مثلا بانذر كيف بكهف اخر. الموضوع مش سهل، يعني انت بتاخذ جثه بدك تحطها بقبر، الا اذا تركوها في الهواء الطلق وخلوا الامر زي ما تقول انه متروك انه تاكلوا الطيور والجوارح، وهذا امر مش رح يكون مقبول بالنسبه
يعني للتلاميذ، شو هدفهم ياخذوا جسد من هذا النوع ويألفوا ضلالة ويعيشوا كرمالها؟ طبعا وأنا طبعا بزيد هالكلمات من عندي، إذا واحد بده يدافع عن ضلالة لحد ما أنه يموت لا يكسب فيها فلوس ولا يكسب فيها، يعني إذا كان لا سمح الله فكرهم ردي أو شرير يكسب فيها فلوس، أو لا سمح الله نساء أو مجد وشهرة، شو الهدف من كل هذه الأفكار؟ يعني أنا ليش بدي أعمل ضلالي لا استفدت لا من القصور ولا من الأموال ولا من نساء ولا من مجد ولا شيء؟ طب شو ليش بدي أعمل ضلالي وبعدين بعد ما أعمل كل هذه الأمور يجي أنا موت كرمال هذه الضلالة؟ يعني أمر لا يمكن أن يصدق يا أحبائي. من أجل ذلك الرب يعطينا نعمة ننتبه أنه موضوع القيامة الموضوع هام جدا وهو حقيقي. رح بقرأ القراءة الأخيرة أسيس نصيف بنعلق عليها، وبعدين بناخذ الجزء الأخير كيف أن القيامة لازم تكون بحياتنا طبعا. بعد ما طبعا ندخل على الخط الأخير. بحسب متى 28 وصلنا نحن لآية رقم 16 بيقول وأما الأحد عشر تلميذ. ليش 11 تلميذ؟ لأنه يهوذا خلص راح. فانطلقوا إلى الجليل إلى الجبل حيث أمرهم يسوع، ولما رأوه سجدوا له ولكن بعضهم شكوا. فتقدم يسوع وكلمهم قائلا دفع إلي كل سلطان في السماء وعلى الأرض، فاذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس، وعلموهم أن يحفظوا جميع ما أوصيتكم به، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. بنشوف هون أنه طبعا المسيح تقابل مع تلاميذه بالجليل، لكن بخبرنا الوحي المقدس بحسب الأخبار اللي وردت بلوقا ويوحنا وحتى بمرقس ذكر فيها أنه المسيح تقابل مع تلاميذه في العلية. فمتى ركز على مقابلة المسيح بالجليل، البشائر الأخرى بتورينا أنه المسيح تقابل مع تلاميذه. تفضل حضرة الأسيس حتى نشرح الفكرة قليلا. المسيح طبعا كان سبق وأنبأ تلاميذه أنه سيقابلون أو يرونه في الجليل. بعد القيامة ومن براهين القيامة المسيح ظهر لكثيرين في مناطق متفرقة، وأنه الجسد المقام كان له هو جسد ممجد له إمكانية للظهور واختراق الأماكن، زي ما بنشوف مرات دخل والأبواب مغلقة يظهر لتلميذي عمواس ويمشي معهم في الطريق في لوقا 24. فنلاقي عدد كثير من الظهورات. ظهر لمريم المجدلية في يوحنا 20 من 11 ل 18، ظهر لمريم الأخرى، ظهر لتلميذي عمواس في لوقا 24، ظهر لبطرس في لوقا 24 آية 34، ظهر ليعقوب أخو الرب، ظهر للتلاميذ بدون توما في يوحنا وأيضا في لوقا 24 ونلاقي الكلام ده في يوحنا 20. ظهر التلاميذ مرة أخرى مجتمعين ومعهم توما الذي كان يشك، وبقيامه وقال إن لم أبصر وأضع يدي في أثر المسامير لا أصدق. ظهر المسيح مرة أخرى. ظهر التلاميذ أيضا على بحيرة طبرية. فهناك عدد من الظهورات للمسيح بعد القيام. والمسيح قضى بعد القيام 40 يوم يعلم التلاميذ ويفسر لهم الأمور المختصة به في الكتب، وله في هذه الأيام تعليم واضحة عن تأكيد ويقينية خبر القيامة ببراهين كثيرة في حياتهم. ظهر العدد من الرسل، ظهر لهم عند صعوده، ظهر في بعد البولس، فظهورات كثيرة جدا جدا. لكن الحقيقة الفكرة جميلة أن تنتقل نقطة القيادة من أورشليم إلى الجليل. هذا الجليل اللي هو كان منبوذ، وكان من الناصرة يمكن أن يخرج شيء صالح، قد خرج شيء صالح. يعني المسيح عم بيحاول يشيله من مركزية أورشليم إلى الجليل، وخاصة الفكر اليهودي والتعليم اليهودي والهيكل إلى انطلاقة أخرى. نعم. الجليل أورشليم كانت هي المركز، عارفين، وكان فيها الهيكل، لكنه قال هذه الكلمات في قبل صعود للصليب: يا أورشليم يا أورشليم يا قاتلة الأنبياء وراجمة المرسلين إليها، كم مرة أردت أن أجمعك تحت جناحي كما تجمع الدجاجة فراخها وأنتم لم تريدوا، هوذا بيتكم يترك لكم خراب. ومرة في إنجيل لوقا يقول: بكى على المدينة لأنها لم تعرف زمان افتقادها، وإلا لو علمت اليوم ما هو لزمان افتقادك. فالحدث أنا بشوف فيه حدث جميل جدا جدا من نقل نقطة الانطلاق والكرازة من أورشليم إلى الجليل، حيث اعتاد المسيح أن يظهر للتلاميذ ويعلم التلاميذ ويتواجد مع التلاميذ. الأمر الثاني، عدد كثير من تلاميذ المسيح كانوا من منطقة الجليل نفسها،
فالرب قصد أن يراهم هناك لهذا التأكيد واليقين. الأمر الثالث والمشجع أن خبر القيامة إن كانت أورشليم لم تصدقه، وإن كان حاولوا تكذيبه وأعطوا الحراس مبلغا أو مقدارا من الفضة وأشاعوا خبر، إلى هذا اليوم يقول إلى هذا اليوم أي وقت كتابة يوم كتابة متى هذا الإنجيل، يعني تقريبا على سنة 85 ميلادية، كان بعض الناس يردد هذه الأقوال أن التلاميذ سرقوا الجسد. كذبة. لكن المسيح بظهوره في الجليل التلاميذ ورد. وأنا بشوف عمل جميل فيما فعل المسيح، بيجمع مرة تانية تلاميذه، فريق العمل معاه، وبيحتوي شكاك وخوف الخائف وعدم تصديق أحدهم وإنكار بطرس ليثبته ويرجعه مرة تانية. بيوحد وبيجمع الجماعة مرة تانية وبيأكد ليهم حقيقة خبر القيامة، ثم يطلقه. وده اللي بيقوله متى في متى 28: اذهبوا إلى جميع الأمم عمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس، علموهم أن يحفظوا جميع ما أوصيتكم به، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. فكان يقول لهم أنا موجود، أنا لست بعد في القبر، أنتم ترونني، أنتم تسمعونني، أنتم تفهمونني، فأنا معكم حي، وعليكم أن تنقلوا خبر الحياة للجميع. وعاوز أقول من هذا المكان أو هذا البرنامج أو من أي كنيسة أو من أي منبر، هي إعلان خبر الحياة، إعلان قوة قيامة يسوع المسيح التي تستطيع من خلالها كل إنسان وكل بشر وكل إنسان بعيد مقيد في ذنوبه وخطاياه يستطيع أن ينال قوة الحياة وقوة القيامة بقيامة يسوع المسيح. أقامنا معه وأجلسنا معه في السماوات، أي أعطانا مقاما وطبيعة ومركز سماوي بقيامة يسوع المسيح. ظهور المسيح للتلاميذ في الجليل أعظم ومن أروع البراهين ويقينية القيامة، وأيضا براهين محبة يسوع للجنس البشري حتى للضعفاء وللمحدودين وللمهمشين، وأيضا للذين تركوه. زي ما بدأت حضرتك في البداية في السؤال، ليه المسيح بيجري ورا التلاميذ أو بيلاحق التلاميذ وبيحب التلاميذ برغم تركوه، كذبوا، خانوه، شكوا، لم يصدقوا، خافوا. لماذا؟ لأنه يعلم طبيعتنا كبشر، يعلم أننا كبشر محدودين، بينما هو غير المحدود، يقبل ضعفاتنا ويمحوها ويقويها ويجعلنا في المسيح خليقة جديدة، أقوياء نعيش في المسيح خبر القيامة ونصرة القيامة كل حين. أشكرك جدا دكتور دايفيد. أنا رح أسأل سؤال كفكرة عام، إنه لماذا كل هذه الأمور؟ يعني إذا كنا نحن بدنا نعتبر إنه المسيح ناخذ الجانب اللي بيقولوه غير المسيحيين، إنه المسيح هو نفسه يسوع الناصري، مش هو اللي مات. طيب إذا كان المسيح مات ورجع ظهر لتلاميذه، وفي براهين إنه ظهر لتلاميذه، طب ما خلص إذا كان الله أخذه بحسب ما بتقول الروايات الأخرى غير المسيحية، إذا الله رفعه إلى السماء، لماذا يعود المسيح ويظهر لتلاميذه ثانية؟ لماذا كل هذه الأمور عم تصير؟ يعني قديش بقى تكون الكذبة كبيرة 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 حتى نقدر نحن نبلعها؟ ما هو ما بتنبلعش. يعني واضح أنه هذا الذي مات هو نفسه المسيح، هذا الذي قالوا عنه أنه ارتفع إلى السماء هو نفسه المسيح اللي ظهر لتلاميذه بعد القيامة. فبتحب توسع الفكرة قليلا قليلا؟ Well, people who have another set of ideas Yes. or an ideology will always use that ideology to try and put down anything that they feel is opposing it. Mm-hmm. So whatever religion a person may have, or more commonly, whatever philosophy, you think of the days of communism, very strong philosophy, those who are atheists, those who are humanists, they all have philosophies which do not include the name of Jesus. They do not include the person of Jesus. Well then, if you want to talk to them in an ordinary human discussion, well, why don't you believe in who Jesus is? Well, they would say, if they're honest, we can't, because our atheism depends on not having Jesus. Our atheism is based on ourselves, not on God. And so that's where the big difference lies. The moment you have an ideology or a religion or a philosophy which puts you in the centre and removes God, then you'll find any sort of argument you can possibly find to keep God out of the picture.
اوكي. الموضوع اللي عم بيقوله الدكتور دايفيد انه مجرد ما انك انت تكون رافض فكره موت المسيح وقيامته عفوا، مجرد ما انك انت ترفض هذه الامور ككل، لازم تلاقي حيثيات اخرى او افكار اخرى تناقض ما يقال، لانك اذا ما عم تقبل الحق يجب انك تجد سبب اخر او ذريعه اخرى، مثل ما بنشوف نحن مثلا الشيوعيين وغيرهم او الملحدين ما حطوا، يعني لم يدعوا المسيح او يضعوا المسيح في حساباتهم او الله بشكل عام. لو سالته ليش ما عم تحط المسيح بحساباتك، رح يقول لك انا اصلا ما بامنش بالمسيح، انا عم دور حول ذاتي، فاذا انا بدي اعترف انه الله موجود، فانا ما بعترفش بالله موجود، انا ادور حول ذاتي، انا اله ذاتي. فمن اجل ذلك الشخص اللي بيكون عنده هذه الافكار ان كان شيوعي او ملحد او حتى غير مسيحي يجب ان يجد اعذار وحلول اخرى لكي يستطيع ان يهرب من مأزق القيامة. لكن المسيح قام، حقا قام، والقيامة أمر حتمي وضروري ويجب أن نقبله، لأنه إذا ما قبلنا قيامة المسيح نحن نكون بخطايانا، وإذا متنا قبل ما نقبل المسيح المخلص راحت علينا، لأن الإنجيل بيقولنا في شخص المسيح مغفرة الخطايا. هلا يمكن اللي عم يسمعني من خلفية غير مسيحية ما يصدق، مش مهم تصدق أو ما تصدق، المهم اسأل نفسك، اسأل إلهك، قل له يا رب هل هذا الحدث الجلل العظيم هو حقيقة يعني سماوية، أو هل كم شخص اللي عم يحكوا على هذا التلفزيون عم بيألفوا قصص وأخبار، أو هالمسيحية اللي في الخارج عبر القرون القديمة عم بيألفوا لنا قصة واحد ميت أو واحد مات محله واحد تاني وإلى ما هنالك. تستطيع أن تكون صادق مع نفسك وتسأل هذا السؤال. معنا مكالمة باخذها أيضا ومنتابع مع الأسيس نصيف. معنا الأخت حياة من أمريكا. الأخت حياة أهلا وسهلا بك، حضرتك معنا على الهواء أختي. يا مرحبا أخ جان، سلام المسيح. أهلا بك، سلام المسيح معك. سلام المسيح لك وللبرنامج ولضيوفك الكرام. الرب يباركك. أخ جان، بالنسبة يعني مثل ما نقول للإثبات، نعم، إنه المسيح انصلب، في يعني كنائس وأديرة قبل الإسلام ب300 سنة. نعم، والمنطقة كلها كانت مسيحية. نعم، فاكو صلبان على المناطق، يعني على الاديره والكنائس والاثار، يعني تثبت ذلك بكل يعني بكل حقيقه، يعني تثبت ذلك الاثار والعلوم كلها، يعني تثبت انه اكو صلبان على الكنائس والاديره. لان هذول الصلبان والكنائس على اي اساس كانوا يخلوهم المسيحيين ويؤمنون بهم إذا ما كان يعني المسيح انصلب؟ نعم، نعم، هاي وحدة. نعم. شيء ثاني اللي طلع الدعاية أخ جان، أكو فت حلقة مفقودة بكل البرامج اللي نتفرجها. نعم. أنه إحنا لازم نشجع الإخوة المسلمين، أنه المنطقة 600 سنة قبل الإسلام كانت كلها مسيحية، يعني قليل من عندهم كانوا وثنيين بعدهم، يعني قبل ما يجي الإسلام. نعم. فلما اجى الإسلام، والإسلام هو يعني من صناعة هذول الفريسيين والكتبة. نعم. يعني هم اللي طلعوا العقيدة. فمن طلعوا العقيدة تكلموا مثل ما هم يردون، وطبعا بمساعدة بعض المسيحيين الهراطقة مع الأسف الشديد، يعني اللي طلع مثل نصطورس وورقة بن نوفل وهذول راهب بحيرة. هذول أعطوهم معلومات كلش، يعني معلومات خاطئة عن الكنيسة، لأنه زعلوا من الكنيسة لما طردتهم، لما كانوا يتدخلون بسياسات صحيح. الملوك والأمراء في ذاك الوقت. صحيح. فالكنيسة طردتهم، وهم والفريسيين والكتبة هم اللي طلعوا عقيدة الإسلام. فلما طلعوا عقيدة الإسلام، طبعا عقيدة الإسلام طلعت محاربة للمسيحيين وللمسيح. أخت حياة مش عم بسمعك يا أختي. أخت حياة. طيب أسيس نصيف، التعليق اللي عم تقول، أشكرك يا أخت حياة، أنا متأسف ليش قطع الخط، بس إذا بتحب تكملي تعليقك ارجعي اتصلي فيي بعد قليل. الأخت حياة عم تحط نقاط حضرتك سمعتها، ما بدي أعيدها حتى أربح وقت لأنه الوقت ابتدى شوي داهمنا. شو تعليقك على اللي سمعته؟ هي بتأكد وبتسأل يعني البراهين القيامة والصلب دي حقيقة ثابتة، وهي أشارت إلى حاجتين: حاجة الانتشار المسيحية قبل الإسلام،
نعم. وأشارت كمان إلى المصادر أو الوثائق اللي الإسلام أو ديانة الإسلام اقتبست منها وأخذت منها. أنا عايز أقول إنه حقيقة صلب وقيامة يسوع المسيح حقيقة مؤكدة وبراهين كثيرة جدا، سواء براهين علمية أو براهين تاريخية أو براهين دوكومنتد وثائق وكتاب. فعندنا أو شهادة شهود عيان أو كثيرين، حتى مش بس من التلاميذ. واحد يقول لك من التلاميذ، ده عندنا واحد من الجنود الرومان الذي آمن واعترف أن حقا كان هذا ابن الله قائد المئة. وبيقول كتاب مقدس والذين معه. يعني إذا مش بس لأن واحد يقول لك ما هذا مين بيشهد التلاميذ بشهادة المسيح، لا، ده أنا عندي شهادة من أشخاص أمميين، من جنود، من قائد المئة، من اللي نفذ الصلب. من نفذ الصلب. من تخيل معي من الشخص اللي بينفذ عقوبة الصليب واللي بيتمم يشهد ويآمن ويصدق. ده أمر غير منطقي، يعني معقول أبدا نشكك فيه. نعم. فطبعا في براهين في الحفريات، في براهين من ناحية المخطوطات والكتابات، في براهين من كتابات الأوائل، وحتى المؤرخ الشهير اليهودي يوسيفوس ذكر وكتب عنه في الجملة، وإن كان كتب باراجراف صغير عن المسيح لكن أشار فيه أنه المسيح مات وقام. عندي بيل الصغير، تاديوس، عندي جاستن مارتر، كل آباء الكنيسة الأوائل كتبوا كثيرا وأكدوا هذا الأمر. عاوز أشير بس الحاجة يمكن مش يعني متداولة، وهي لكتابات الغنوصيين وبعض الكتابات اللي كانت بقى اللي مش معترف بها في الإيمان المسيحي، هي اللي ذكرت الحقيقة. قرأت في كتاب من مخطوطات نجح حمادي، عنوان هذا الكتاب هو أبوكاليبس أوف بيتر. بيتكلم على أنه بيعمل فرق أو تفريق بين living Jesus Christ يسوع المسيح الحي وبين يسوع المصلوب. ومن هنا ويقول كده أنه كان يسوع المسيح الحي، شوف المفارقة الغير منطقية أيضا، بيقول أنه يسوع المسيح الحي لا يمكن أن يصلب، لأنه يسوع إله والإله لا يمكن أن يصلب ولا يموت. وهو مش لأنه فصل بين يسوع كإله ويسوع كإنسان. احنا إيماننا يسوع المسيح هو إنسان كامل حقيقي وهو إله كامل حقيقي دون امتزاج ودون اختلاط، فهو له طبيعة بشرية كاملة وطبيعة لاهوتية كاملة. فهو بيقول في الكتابة دي وكتابات نجح حمادي، مش عاوز أطيل فيها، إنه على الصليب كان شخص آخر مصلوب وقع عليه شبه يسوع المسيح، بس الحقيقة ما بيقولش إنه هو يهوذا، لأنه عارفين إن يهوذا مضى وخنق نفسه، لكنه شخص آخر ما وقع عليه، بينما كان يسوع الحقيقي living Jesus Christ watching from above من السماء، شايفهم and smiling، يعني بيبتسم وبيضحك عليه. وطبعا قصة غريبة، طب لا تصدق ولا تعقل. دي المرجع اللي استقى منه المصادر اللي استقت منها طبعا اللي هي الهراطقه اللي كانوا موجودين في شبه الجزيره العربيه، اللي استقت على ما اظن اللي استقى منه كتابات والديانات الاخرى التي تنكر صلب يسوع المسيح. لكن مره ثانيه باكد انه حقيقه صلب وقيامه يسوع المسيح حقيقه مؤكده باكثر من مصدر واكثر من دليل، مصادر خارجيه ومصادر داخليه من داخل الكنيسه، من داخل شهود العيان، من الكتابات المقدسه، من أقوال الآباء الأوائل والكنيسة الأولى، وخارجية من الذين قبلوا الإيمان وعاشوا حتى من خارج الوسط الكنسي، ومن الفلاسفة ومن المؤرخين والهستوريان اللي كتبوا لنا قصة القيام والصلب. أشكرك جدا. دكتور دايفيد، أنا شايف معك الكتاب اللي بيقول The Works of Josephus، معك الكتاب اللي هو تبع يوسيفوس المؤرخ. كأنه أنا شايف أنه حضرتك كنت حابب تستخدم جزء من الأفكار اللي طبعا قالوها علماء أو المؤرخين غير المسيحيين عن موضوع الصلب وعن موضوع المسيح. Well, I haven't got a particular section to quote, but it's interesting to have a book of this size written by somebody who's not a Christian, who's writing purely for the Roman government. The Roman government says to Josephus, you were there, you know some of the things that were happening, please write it all down for us so we can understand it. So the whole material is all down there. It's a historical document. Now, can you show the book so that, can you show? Hold it up. Yeah. Okay, yeah, you can show it to me. So here's this enormous historical document, got an incredible amount of detail in it, and written for the Roman government.
اوكي خليني let me explain a little bit. I might miss few parts. هذا الكتاب احبائي هو يعني مؤرخ يهودي اسمه يوسيفوس او جوزيفوس. هو كان صديق الامبراطور الروماني، وطلبوا منه الظاهر او انه كان عنده حب او رغبه انه يؤرخ تاريخ اليهود، حروب اليهود وتاريخ اليهود. هو ما كانش مسيحي، بعدين صار مسيحي كما يقال. فكتب عن موضوع خلال سياق الأحداث، كتب عن موضوع صلب المسيح وقرار، وهذا هو الكتاب اللي كتبه. وهذا طبعا صورة هيك رمزية ليوسيفوس، أو يمكن يكون هو الصورة الصحيحة. Yes, please keep going, please. Keep going, please. Well, that's just one document. Yep. Apart from that, of course, we've got other material that backs up, that gives other material that may be useful. Yes. So you've got, for instance, the Qumran caves, material written before the time of Jesus, but all reflects the Old Testament material. So the whole of the Old Testament we've got from those old caves found a long time ago, back in the 1940s. And it shows that the Old Testament material was in existence for a long, long time. In other words, the prophecies of the Old Testament were in existence. In other words, the prophecy that the Messiah would come one day, that the Messiah would indeed die on behalf of everybody who claimed that death for themselves, so that they would be forgiven. Now, the whole point of that is difficult for people to understand, but what I sometimes find it helpful to say is that the question of justice. God is just, and as the just God, he has to punish those who act unjustly. And those who act unjustly are those who treat God as if he doesn't exist, or he doesn't matter, or that the world he created doesn't matter, and therefore they should be punished. Now, the way he wants to that they can be punished is saying, well, they want to separate themselves from God. Okay, they separate themselves from God eternally. But then God said, nevertheless, I would love people to belong to me. So he then provides a mechanism whereby people can eternally belong to him. That is, belong to him while they walk this earth, but the moment that they drop their earthly tent, then they can go to be with him. But that's a decision they have to make. And they have to say, right, what the just God has done for me through Christ's death means that through the shedding of his blood, he's paid the price for me, that I was a sinner, that I did disregard God, but he's forgiven me. He's welcomed me into his family, into his kingdom. And so I belong to him both now and have the impact of his life in me now, as well as eternally. اوكي ثانك يو. اللي عم بيقوله القسيس طبعا دايفيد انه هذا الكتاب ليس هو فقط يعني المذكره التاريخيه غير الكتاب المقدس. طبعا هي مذكره كانت عالميه، وفي طبعا احداث اخرى صارت، وفي كتابات كثيره كما ذكرها ايضا القسيس نصيف، في منها مع المسيح وفي منها ضد المسيح، لكن كلها تؤكد ان المسيح، موضوع الصلب، موضوع البدليه، انه في شخص مات على الصليب والى ما هنالك. لكن بيقول ايضا القسيس دايفيد انه بكهوف قمران اكتشفوا مخطوطات العهد القديم سنة 1947 ومن خلالها بنشوف نبوءات كثيرة تؤكد، وطبعا العهد القديم بإيدنا في الكتاب المقدس هون، بتأكد أنه المسيح يجب أن يقدم ذبيحة عن العالم، وبالتالي كل من يقبل هذه الذبيحة ينال باسم المسيح طبعا غفران الخطايا. الناس عصاة، والشخص الذي يعصى على الله يعني يستحق الدينونة الأبدية، لكن الله محب فدبر موضوع الفداء حتى يرجع يردنا إلى العائلة، عائلة الله. فكل من يقبل فداء المسيح ينال في المسيح مغفرة الخطايا والقبول، وبالتالي أنا أنصح كل شخص أنه يقبل المسيح قبل فوات الأوان. Thank you, Dr. David. I would like to receive the final words from Reverend Nassif and then I will conclude. تفضل آخر كلمتين، يعني معنا يعني كم يعني دقيقتين وبدي أختم. تفضل. في النهاية نحب بس أكد مرة تانية وأهني كل الأخوة الأحباء المؤمنين في الكنيسة اللي بتحتفل بقيامة يسوع المسيح، وبركز أنه قيامة يسوع المسيح ليست مجرد حدث تاريخي وليست مجرد نبوات في العهد القديم تحققت، لكنها قيامة لأجلنا، لأجل كل شخص فينا، وهي دعوة أننا نظهر قيامة يسوع المسيح في حياتنا. فإن كنتم قد قمتم مع يسوع المسيح
فاطلبوا حيث المسيح جالس. حياتنا هي تظهر قيامة يسوع المسيح فكرا، وده اللي بيقول الرسول بولس في رسالة إلى كولوسي أصحاح 3. وأنا بحط الأصحاح ده في براهين قيامة يسوع المسيح في حياة المؤمن. فهناك برهان آخر، إذا كان في برهان النبوات في العهد القديم، أو برهان الكتابات التاريخية، أو برهان من الحفريات، أو برهان من النص المكتوب في العهد الجديد وكتاب العهد الجديد، أو برهان حياة وشهادة الكنيسة الأولى، أو برهان أقوال المسيح نفسه. لكن هناك برهان آخر لا يقل أهمية، هو حياة المؤمن اللي أشار ليها الإمباكت، تأثير يسوع المسيح وقيامته على حياتنا. فهذا التأثير يظهر يوما بعد الآخر قيامة يسوع المسيح. علي أن أعيش وفقا لمبادئ المسيح. يقول اطلبوا حيث المسيح فوق، حيث المسيح جالس عن يمين الله. اهتموا بما فوق لا بما على الأرض. فأنا طلباتي طلبات سماوية، اهتماماتي اهتمامات سماوية، لأن وطني هو وطن سماوي. أيضا نميت أعضائنا التي على الأرض، نتكلم على الزنا والنجاسة والهوى والشهوات والممارسات، وهنا حياة القداسة. فمن براهين القيامة في حياة المؤمن تفكيره وانشغالاته مختلفة، حياته مقدسة يوما بعد الآخر. وأيضا عليه أن يعيش ويخلع الإنسان العتيق مع كل أعماله ولبس الإنسان الجديد. قيامة المسيح حقيقة. اسمح لقيامة المسيح وقوة قيامته أن تملأ حياتك، وعندها ستستطيع أن تعيش الحياة المنتصرة الغالبة القوية. وربنا يعطي لنا جميعا كمؤمنين وككنيسة نمجد الله في حياتنا في كل يوم. أشكرك جدا، ربي يباركك أسيس، ربي يبارككم. أحبائي طبعا قبل ما أختم الختام النهائي بحب أذكركم أنه بالنسبة لأستراليا رح نبتدي الأسبوع الجاي 3 الساعة 1، لأنه رح يكون في طبعا تغيير في التايم الصيفي، التوقيت الصيفي والشتوي. لكن كما دائما أقول نحن دائما بنبتدي الساعة 8 مساء بتوقيت كاليفورنيا. يوم الاثنين بيكون عندهم، بس بيكون عندنا الثلاثة، وبالشرق الأوسط بيكون الثلاثاء طبعا صباحا. أحبائي طبعا كما سمعنا أنه موضوع القيامة أمر مهم جدا. المسيح مات وقام، والعمل مش لازم يروح هدر. المسيح بيحبك، والمسيح قدم نفسه لأجلك على الصليب. والمسيح له كل المجد بيقول بيوحنا 12:24، يوحنا 12:24 بيقول الحق الحق أقول لكم إن لم تقع حبة الحنطة في الأرض وتمت فهي تبقى وحدها. كان لازم المسيح يموت، أعلن مرارا كثيرا أنه لازم يموت. فمش معقول نيجي نقول واحد تاني شبه له. المسيح أعلنها مرارا وتكرارا. إن لم تقع حبة الحنطة، هو حبة الحنطة الأساسية، في الأرض وتمت فهي تبقى وحدها، لكن إن ماتت فهي تأتي بثمر كثير. وإن شاء الله بنعمة رب يسوع تكون أخي وأختي أنت واحد من هالثمر الكثير، تقبل المسيح وتكون أنت في هذه السنبلة، سنبلة الحياة الأبدية. أنا بشكر رب من أجل كل واحد من معنا شاركنا بالمشاركات، اتصلوا فينا إلى ما هنالك. لكن أيضا بحب أقول لك أخي المشاهد، إذا فعلا بتحب تختبر قوة قيامة المسيح اليوم، قل له يا رب أشكرك لأنك مت لأجلي بجسد بشري على الصليب، لأن الله لا يموت. بجسد بشري مت على الصليب، قدمت نفسك عني وعن خطاياي. أنا بقبلك مخلصي وفدية، اغفر لي خطاياي بدمك، املأني بروحك يا رب حتى يكون عندي قوة للقداسة والطهارة، واعطيني الحياة الأبدية باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد المثلث الأقانيم. ونحن نشكر رب من أجلك. إذا طلبت الرب هنيئا لك ومبروك عليك قيامة المسيح اليوم، لأنه إذا اختبرت القيامة حضرتك ساعتها بتفرح بقيامة المسيح. إلى اللقاء أحبائي في حلقة جديدة الأسبوع الجاي. إذا تأنى المسيح في مجيئه، المسيح قام حقا قام. ماذا يعني لك المسيح الذي فصل ميلاده التاريخ؟ هل تعتقد أن زيارة المسيح تركت تأثيرا كبيرا في العالم؟ هل انتهى دور المسيح بعد صعوده إلى السماء؟ برنامج أكثر من رأي، حوارات وآراء هامة